يطلع ايه الجدع ده؟ هل هو مخادع انتهازي استغل عواطفك كمخلب قطة عشان يوصل لأهدافه، ولا هو مختل بيستمتع استمتاعا مرضي بغدر الزوجة اللي تخلت عنه وخانته؟ سلوى هانم، أنا آسف، تأكدي ما كنتش أحب أقول لك ولا كلمة من الكلام اللي قلته، لكن أعمل إيه بقى؟ حضرتك اللي أصرتي. متشكرة قوي. عموما اعتبري اللي حصل فصل في مسرحية سخيفة اضطريتي تشتركي فيها. بمجرد ما أسدل الستار نسيت المسرحية وأسقطتيها من تاريخك الفني. وأحب إنك تعرفي إن مكتب حافظ سري مخزن الأسرار، وإن حافظ سري يحب يشوفك دايما في أحسن الأحوال. السلطة دايما في إيد الأقوى، والأقوى مفروض يكون الراجل مش الست. فهمت يا ولد؟ في شهر رمضان اللي فات كنت بفطر كل يوم على شربة ملح. ال30 يوم؟ لا، 29. رمضان كان ناقص يوم. حلوة شربة الملح دي؟ شربة الملح حلوة؟ انت مجنون؟ احترم نفسك. حاضر. عارف ليه كنت بفطر على شربة ملح؟ عشان مراتي لما تحط لي السم في اي اكل شربة الملح تخلصني منه. فهمت؟ على ايه؟ ما كنت تطلعها احسن. مش انا لسه بقول لك ان الراجل المفروض ان هو الاقوى؟ كلاب السلطة الخونة انا هقضي عليهم كلهم، كلهم. هطلع من هنا وهفضح دورهم الوضيع الحقير قدام الشعب، وبعدين علقهم على المشانق. لا، مش كفاية، هحرقهم حرق في أفران النازي. انت عارف النازيين عملوا ايه في الشيوعيين؟ عارف يا عميل؟ دبروا لهم حريق رشستاخ وحرقوهم حرق وتخلصوا منهم كلهم. انا بقى هعمل لهم حريق رشستاخ وهحرقهم حرق. ده امر لازم تنفذ الامر. انت ما بتردش عليا ليه يا ولد؟ هتنفذ ولا لا؟ انت ابعد عنه. ابعدوا كلكم، ابعدوا عنه. من ساعة ما جه وهو قاعد هادي وفي حاله، صامت وعظيم زي ابو الهوش. ابعدوا عنه. انتم ضالة مش فراعنة. كلاب السلطة دايما انا الاقوى. انا هقضي عليهم كلهم. دايما يكون الراجل مش الست. هقضي عليهم كلهم. انتم ضالة مش فراعنة. خايف، حقير، كذاب. انا حبيت نصب يا زينب، اديت قلبي القلعبان وانتهازي، خدعني. مش معقول الديار اللي انت فيه ده يا سلوى. انا عمري ما شفتك كده. ظهر على حقيقته الندل الجبان بعد كل اللي عملته عشانه. يضحك عليا انا سلوى وابي. ما تلوميش غير نفسك يا سلوى. انت اللي اندفعتي في علاقه غريبه مع واحد لا لولا اسم ولا مركز ولا مأوى. حبيته بجد يا زينب. اعمل ايه والحب بيستأذن يا ناس. طب مش جايز ما تكونش دي الحقيقه؟ قصدك ايه؟ يعني جايز ما يكونش سافر. انت من زمان وانت مش مستريحه لحافظ سري ومش واثقه فيه. انا اتاكدت انه سافر تركيا. سالت في الجوازات، عرفت انه طلع من عند حافظ سري على المطار وركب اول طياره. انا هتجنن. مش قادره اتصور ان التضحيه يقابلها الخيانه، الحب يقابله الغدر. مش عارفه، مش قادره اصدق. الوم نفسي ولا الوم الحب؟ طب وانتي زعلانه بقى انك خسرتي حبه ولا عشان ذكائك خانك؟ ما فكرتش بعقلي، لكن اول ما عرفت ان حافظ سري بيدور له على مراته حسيت ساعتها انه هيضيع من ايديا.
طلبت منه اتجوزه، رفض. ساعتها احترمته وحبيته اكتر. ازاي بقى؟ مش فاهم. رفض يتجوزني عن طريق رشوة المأذون. قال لي مش معقول الراجل اللي طول عمره بيحارب الرشوة والفساد في كل وظيفة اشتغلها يتجوز بطريقة غير شرعية، الغش والتزوير. قال لي هتحتقريني يا سلوى لو خالفت مبادئي، حبك هيموت لو ضاع احترامك ليا. استنيني يا سلوى لغاية ما استرد اسمي. صدقته. ما كنتش اتصور ان راجل المبادئ واخد اجازة من المبادئ والشرف. ما تزعلش قوي كده يا عبد المتعال بيه، المشكلة مش فيك، المشكلة في المجانين. هم طيبين انما مجانين. ايه فايدة انك تبقى طيب لكن مجنون؟ مصيبة طبعا، والمصيبة الأكبر إن محدش عارف إمتى غيري أنا. عارف ليه؟ ما بتردش عليا ليه؟ ليه؟ عشان حكيت لك حكايتي. لا، لأن الهرم اتقلب، الناس قلبوه. لو رحت هناك دلوقتي هتلاقيه مقلوب. لو زعلان إنهم محوا اسمك تبقى عبيط وما بتفهمش في التاريخ. ولعلمك أنا أحسن واحد درست تاريخ، عشان كده الدكتور بتاع المستشفى بيحقد عليا وبيديني جلسات كهرباء. انت كنت بدرس تاريخ؟ في حد سمى شارع باسم خوفو اللي بنى معجزة اسمها الهرم الأكبر؟ جاوبني. لا. في حد سمى ابنه خفرع اللي بنى معجزة اسمها الهرم الثاني؟ في حد بنى مطعم وسماه منقرع اللي بنى معجزة اسمها الهرم الثالث؟ في حد حط في عينه حصوة ملح وبنى مسرح وسماه أحمس اللي طرد المحتلين من مصر؟ ما هو ده اللي جنني. تجاهلوني بعد ما هزمت الأعداء، تجاهلوني. هو ده اللي جنني، هو ده اللي جنني. تليفون لسعادتك يا سعادة البيه. مين؟ غالب بيه. الو. مساء الخير يا حافظ بيه. أنا أقنعت كاميليا النهاردة إنها تلغي نمرتها في البروجرام وترقص لسعادتك لوحدك. إيه رأيك في المفاجأة دي؟ أنا قلت أهني سعادتك بمناسبة التخلص من عبد المتعال بس بطريقتي الخاصة. ايوه يا جنيدي. كده؟ لا مش هتأخر، في خلال نص ساعة حاجة حالا. مع السلامة. جنيدي جنيدي مش غالب يا أطرش. لا مؤاخذة يا سعادة البيه. أصله كبر سمع متقل، المفروض يتبندق يتضرب بالنار زي بيغالي البلدية. رايح فين يا حافظ؟ خارج دلوقتي؟ الله، دولة رئيس الوزراء عايزني. المكالمة كانت قدامك يا خديجة. بس انت ما بتروحش مكتبك، انا بسأل عليك بالتليفون مش بلاقيك. تسألي عليها ليه يا خديجة؟ ايه ممنوع؟ ولا انت ما بتصدق تنزل من البيت ومش عاوز تسمع صوتي؟ مين قال الكلام ده بس؟ حبيبتي ما انت عارفة طبيعة عملي، أنا ما بقعدش في مكتبي دقيقة واحدة، بمر على الوزراء في مكاتبهم وساعات بروح لهم بيوتهم. أي والله، عشان أبلغهم تعليمات السيد رئيس الوزراء كل يوم؟ اول سنة في جوازنا ما كنتش بتخرج من البيت بعد الظهر الا مرة واحدة في الاسبوع، دلوقتي بقيت تخرج كل يوم ولوحدك. ما كنت بتقولي كرهت عبد المتعال عشان ما بيخرجش من البيت أبدا. عشان ما كنتش بحبه. يا حبيبتي افهمي وضعي الحالي، أنا دلوقتي مسؤولياتي بتكبر مش بتصغر. وايه اللي كبرها؟ ما انا لما اتجوزتك برضه كنت سكرتير رئيس الوزارة. لا بقى، الحكومات اللي فاتت كانت بتلعب يا خديجة، حكومة النهارده واخدة المسألة جد، بتشتغل ليل ونهار. وانا ذنبي ايه؟ ياما وعدتني نخرج سوا، نروح سينما، نروح مسرح، نتعشى بره، وبعد ما البس هدومي يجي لك تليفون تنزل جري وترجع لي بعد نص الليل تعبان وعاوز تنام. اعمل ايه بس؟ المسائل العليا كده ما تقدرش تستنى. والمسائل السفلى هي اللي بتستنى. انا كنت متصور انك هتبقي سعيدة بمكانتي الكبيرة، ما كنتش متخيل انك تبقي زعلانة من نجاحي ولا متضايقة ان انا ببني لك المجد. حبيبتي انا عن قريب هبقى وزير. وايه فايدة ده كله؟ ايه قيمة انك تبقى حتى رئيس الوزارة؟ ايه قيمة المجد اذا ما كنتش بشوفك قاعدة لوحدي في البيت بين 4 جدران زي المسجونة؟
طيب ان شاء الله لما الامور تستقر انا هفرج عنك. قصدي يعني هيبقى في وقت نخرج سوا، نتفسح، نتعشى، وهنقضي مع بعض احلى الاوقات ان شاء الله. بس انا بصراحه يا خديجه لسه مش مطمن لحكايه عبد المتعال دي. يعني ايه؟ انت مش قلت انك خلاص دخلت مستشفى الامراض العقليه والموضوع ده انتهى وانتهينا منه؟ وبعدين ايه علاقه ده بده؟ ما هو عامل زي القطط ب7 ارواح، كل ما نخلص منه يقب تاني. انا رايي دلوقتي من المستحسن ما نظهرش سوا في المجتمعات. لغايه امتى يا حافظ؟ وبعدين انت اكدت لي انه مش هيخرج ابدا. ما انا بقول الكلام ده يا حبيبتي من باب الاحتياط. والاحتياط ده هيفضل لغايه امتى ان شاء الله؟ مش هيطول. انا اذنك بقى، زمان دولة رئيس الوزراء مستني على نار. مش معقول طبعا كاميليا ترفه عن عمال الشركة وما ترفهش عن حافظ بيك سري. ألف مبروك يا حافظ بيك. كويس انك بتحاول تصلح اخطائك يا غالب، ولو ان المشكلة ما انتهتش بشكل نهائي. تقصد جنابك سلوى واصول المستندات. تفتكر جنابك هي هتهتم بموضوع زي ده بعد ما صدمتها في موضوع عبد المتعال؟ والله كل شيء جايز، خاصة وهي مجروحة من العاشق حبيب القلب. يعني مهزومة ضعيفة، والمرأة في الحالة دي بتبقى محتاجة تخش تجربة جديدة تنسيها التجربة الأولانية، مش كده؟ تمام يا فندم، بس أنا كنت بفكر إن أبوس إيدك أتوسل إليك، اوعى تفكر لا أنت ولا سالم بتاعك. ده حبيب دنجوان فالنتينو، جاز المرة دي بدل ما تاخد منها المستندات دي مفتاح شقتك. سيبني أنا للمهمة دي. سعادتك؟ أوكي، طب أستأذن أنا، زمان كاميليا على وصول، بعد إذنك. هابي تايم حافظ بيه. انت حب الاول والاخير، انت الدنيا كلها بالنسبه لي. انا هفضل احبك لغايه اخر يوم في عمري، وافضل انا في الظل وهي في النور. هي تدخل من الباب الرئيسي في حياتك وانا ادخل من الباب الوراني. هطلعها بس لما الاقيها، ولما الاقي اسمي كمان. مش ممكن اطلقها بصفتي عبد المتعال محجوب. القانون بيقول ان عبد المتعال محجوب ميت، مفيش ميت بيطلق حي. الو، صباح الخير يا سلوى. حافظ سري بيتكلم. أنا بتصل بيكي عشان أطمن عليكي. أرجو إنك تكوني بخير. الحمد لله. أنا يهمني إنك تكوني في حالة نفسية كويسة. بصراحة مش أنا بس اللي يهمني، لأ، دي الناس كلها. الفنان ملك جمهوره، والجمهور يحب يشوف نجمته الجميلة متألقة دايما وقادرة تتغلب على أحزانها، مش كده ولا إيه؟ عندك حق، متشكرة قوي. أنا عايزك ترفعي التكليف اللي بينا، مش عايز يبقى فيه بينا أي رسميات. منوعات الراديو، أنا نفسي أكون حصريات درامية بالسلوى. يعني إيه؟ مش فاهم. يعني قصدي إن حافظ سري سكرتير رئيس الوزراء هو نفسه حافظ سري الإنسان والصديق. ما تتردديش، ارفعي السماعة في أي وقت، اطلبي أي خدمة، هتلاقيني تحت أمرك ورهن الإشارة. أحب أسمع صوتك وأطمن عليك دايما. مع السلامة. سيبوني أرجوك يا دكتور، أنا مش مجنون، أنا في كامل القوى العقلية. اكشف عليا، اعملي كل الاختبارات وبعدين احكم. أنا ضحيت مؤامرة خطيرة. أرجوك يا دكتور، أنا إنسان طبيعي، شوفني بنفسك، اديني فرصة أفهمك. سيبوني. سيبوه. حكاية في منتهى الغرابة، أغرب من الخيال. هي دي الحقيقة، لكن للأسف يا دكتور في مملكة الكذابين الحقيقة بتتحول لجريمة تستحق السجن أو هلوسة تودي مستشفى المجازيب. صدقني يا دكتور، أنا مش مجنون، عقلي هو الشيء الوحيد اللي فاضل لي بعد ما جردوني من كل حاجة. أنا مصدقك يا أستاذ عبد المتعال، وكل الاختبارات بتؤكد سلامة قواك العقلية. بالعكس، أنا مندهش إنك سليم عقليا ونفسيا رغم كمية الظلم الرهيبة اللي أنت تعرضت لها. بس ليه كل ده؟
الظاهر ان عندي ظلم ابيل، زي السكس ابيل كده، جاذبيه بتجذب الظلم ليا. انا كل مصايبي سببها صدقي وصراحتي. مش عارف يا دكتور، الظاهر لو كنت بنافق، لو كنت بكذب، يمكن ما كانوش سجنوني، ما كنتش خسرت بيتي ووظيفتي وحريتي، ما كانش اتحكم عليا بالاعدام المدني، اعيش طول عمري من غير اسم ولا اثبات شخصيه، ما كنتش جيت هنا. انا مش عارف اذا كنت انا عاقل وسط مجانين، ولا مجنون رفض يتعايش مع قانون الدنيا الجديده. لا، انت عاقل في زمن انقلبت معاييره وجات له لوسه. شيء فظيع لما الانسان يبقى صح والدنيا هي اللي غلط، لما كل الناس تبقى ماشيه على راسها واللي ماشي على رجله هو اللي بيبقى شاذ، وفي وسط العميان المبصر بيبقى خارج عن الاصول والنظام. طب والحل؟ ايه الحل يا دكتور؟ انا هفضل هنا لغايه ما اتجنن فعلا؟ ارجوك تخرجني يا دكتور، خرجوني، وانا اوعدكم هوعد مدير المستشفى، هوعد الدنيا كلها من هنا ورايح انا همشي على راسي، هكذب زي كل الناس ما بتكذب، هغمض عينيا اذا كانت عيوني المفتوحه بتاذي حكام مملكه الظلام. لا، انت مش هتقدر تكون غير نفسك، وانا مش عايزك تخرج من هنا وانت خسران نفسك، يا اما هترجع لي تاني مريض فعلا. انا هكتب تقرير حالا دلوقتي هاكد فيه سلامه صحتك النفسيه والعقليه، وان شاء الله انت هتخرج من هنا في اسرع وقت ممكن. صباح الخير يا فندم. هي الدنيا كلها عندها فصام عقلي ولا ايه؟ 5 حالات النهارده في ساعتين، اخرهم لسه خارج دلوقتي، عنده فصام كتاتوني. بالنسبه لحاله عبد المتعال محجوب، تخيل يا دكتور، متصور ان ايده الشمال اطول واضخم من ايده اليمين، متهيألي مش هينفع معاه اللارجكتيل. تفتكر نديله ايه؟ انا ما كشفتش عليه. نعم، بقول لك عنده فصام كتاتوني. ايه، مش عاجبك تشخيصي ولا ايه؟ العفو يا فندم، ممكن نديله ترايلافون. انا زهقت، محدش راضي يخف، محدش راضي يعترف انه عيان، كرهوني في المهنة، انا اكتئبت يا محمود. منصور يا فندم. منصور. انا جاي لسيادتك بالنسبه لحاله عبد المتعال محجوب. ايه الاسم الغريب ده؟ اشمعنى يعني عبد المتعال؟ ما كانوا سموه عبد العال وخلاص. انا قريت تقرير سيادتك عن حالته وتابعته. تقرير عظيم مش كده؟ عشان تعرف ان الكلية الملكية في لندن ما ادتنيش الزمالة الفخرية من فراغ. سيادتك شخصت حالته فصام ضلالي، وانا اجريت عليه كل الاختبارات وسمعت حكايته، فاكتشفت اني مسكين حالته بتتدهور، متصور ان اخوه بيكرهه وبيسلط عليه تيار كهربي عشان يقتل خلايا جسمه. مش ده عبد المتعال محجوب يا فندم، انا بتكلم عن مدير شركة البسكويت اللي دخل السجن بتآمر من افتكرته عبد المتعال محجوب، يخرب بيته. ياه، ده حالة شاذة جدا واغرب حالة قابلتني في حياتي. انا بقول يعني تديه كهرباء على طول، يا يخف يا عنه ما خف ويريحنا. عبد المتعال محجوب في كامل قواه العقلية وخالي من اي مرض نفسي او عقلي. انت بتقول ايه؟ يعني انا غلط في تشخيصي؟ ازاي تجرؤ وتقول لي كلام زي ده؟ ده تطاول لا اسمح بيه من تلميذ. يا فندم العفو، سيادتك استاذنا كلنا، لكن ايه؟ انت خليت فيها لكن؟ حضرتك بتشكك في قدراتي؟ انتم هنا عشان تتعلموا مني، واللي هيتمرد هنشفه، مفهوم؟ يا فندم مفيش تمرد ولا حاجة، انا كل اللي بطلبه من سعادتك انك تديني فرصة اوضح لك. مفيش مانع، اتفضل. انا لازمت المريض لفترات طويلة ولاحظته ما عندوش هلاوس سمعية او بصرية،
ولا عنده تشوش في الوعي، ولا اضطرابات في السلوك، ولا ضلالات، ولا اكتئاب وجداني. بالعكس كلامه مفهوم ومنطقي، مشكلته اجتماعية مش نفسية. وما عندوش حالات هياج مفاجأة ورغبة في الاعتداء على الآخرين وثورة عنيفة وتكسير أي حاجة قدامه. بالعكس يا فندم، هادئ ومتزن وانفعالاته طبيعية. كل ما في الأمر إنه مكتئب وحزين نتيجة إحساسه بالظلم، وده رد فعل طبيعي. وسعادتك أهو تقرير عن حالته ممكن تطلع عليه. أنت دكتور خايب، خدعك مريض فصام عقلي نتيجة فشلك في تشخيص حالته. ده اعتدى عليا يا أستاذ بألفاظ نابية وصار ثورة هستيرية وقطع كل وسائل الاختبار واتهمني إن أنا اللي مجنون. اتفضل روح شوف شغلك. يا فندم أنا شايف إيه؟ أنت مش شايف أي حاجة. أنت استفزتني، أنت خليتني عصبي. قدري إن عندي دكاترة ما بيفهموش أي حاجة. أنا راجع جلاسكو تاني أشتغل مستشار نفسي. زهقتوني. أنت لسه واقف قدامي؟ اتفضل. غالب بيه ده عامل لك وش في نافوخك يا عبد المتعال. ايه يعني لما خد منك الشركه وجابك هنا؟ دي مساله بسيطه جدا، بسيطة جدا وتافهه كمان. كل واحد فينا له غالب بيه بيخاف منه ومن اذيته. غالب بيه بتاعك ده هو مراتي. نعم. انا سميتها الهرهملر، رئيس الجستافو. مناخيرها عامل زي مناخير الكلب البوليسي. فضلت تراقبني لحد ما اكتشفت خيانتي ليها. قالت عليا مجنون وجابتني هنا وخدت مني كل حاجة، الشقة والعفش والفلوس، وعايشة دلوقتي في نعيم مع غالب بيه. عايشة مع غالب بيه؟ الراجل اللي خانتني معاها اسمه سعيد، لكن انت لما حكيت لي حكايتك مع غالب سميته غالب. يعني هي اللي خانتك مش انت اللي خنتها؟ ما تلومش غير نفسك يا عبد المتعال، محدش يلوم غير الفئران. عارف ليه؟ ليه؟ لأن الفار هو اللي بيساعد القط إنه ياكله عشان بيشوفه بيخاف منه ويجري قدامه. لكن لو الفئران اتجمعت كلها وقفت قصاد القط هو اللي هيخاف وهيجري. أنت فار يا عبد المتعال. ايوه انا فار. أنت دكتور جاي، أنت دكتور جاي. دكتور قدمت تقرير. النتيجة ايه؟ تعال ورايا. ايه اللي حصل يا دكتور؟ المدير صار وقطع التقرير اللي انا كتبته وباكد فيه سلامه قواك العقليه، واتهمني ان انا دكتور خايب وماليش اي علاقه بالطب النفسي، واني اهنته لاني بشكك في تشخيصه. ده انا توقعته بالظبط. دي اخر حاجه كنت اتوقعها. انا اتصورت انه في زحمه شغله غلط. لا يا دكتور ما غلطش. انا كده اتاكدت من المؤامره اللي رسم خطوطها بدقه. مؤامره مين؟ ومين اللي رسمها؟ غالب وعوانه. من الاول رموني في السجن عشان يتخلصوا مني. لما شاءت الاقدار ان انا خرجت وطلبت بحقوقي ملوش مفر غير ان هم يحبسوني هنا. يعني انت تشك ان في تواطؤ بين غالب ومدير المستشفى؟ عندك تفسير تاني يا دكتور؟ تحت امر جنابك يا فندم. جنيدي دي نمرة الفنانة سلوى وهبي، بتصل بيها التليفون ما بيرد، شوف عطلان ولا لا. ما جايز يكون عندها تصوير يا فندم. انا بتصل بيها في اوقات مختلفة. احتمال تكون مسافرة. اتأكد اولا ان التليفون مش عطلان. حاضر يا فندم. طب واذا ما كانش عطلان؟ انا هعرف الاقيها فين يا فندم. دي مسألة مش صعبة، اللي تؤمر بيه جنابك. يا جنيدي. سلوى هانم. حافظ بيه. مش معقول، ده هي الصدف السعيدة دي، الحكومة والفن معا على البلاج. والحكومة جاية تستجم ولا تشتغل؟ أنا معلوماتي إنه لسه بدري على ما تتنقل الحكومة الإسكندرية. بالظبط. أنا اللي اختلست 24 ساعة أريح دماغي من هموم الدولة. تعرفي من يوم ما فتحت باب مكتبي لاستقبال مظالم الناس يا ما بنامش. آلاف مؤلفة من البشر، سيل لا ينقطع من المظالم والمطالب والأحزان. صدقي ما كنتش متخيل إن الناس عايشة بالتعاسة دي. إحنا على الأرض مش في الجنة يا حافظ بيه، والسعادة استثناء. والله عندك حق،
السعادة حلم قصير بينتهي بسرعة، بيتسرب بسهولة من بين ايدين الناس. عشان كده الانسان الذكي يتمسك باللحظة، يعيشها، ما يفسدهاش بانه يعيش في ذكرى أليمة محزنة. ولو سمحتي لي، دي مشكلتك. مشكلتي انا؟ ايوه انت. تعرفي، انا حاسس انك جيتي هنا عشان تنفردي بنفسك، تستعيدي اللي حصل، زي ما بتسموه عندكم في الافلام العودة الى الماضي. انا من يومين كنت مع السفير الانجليزي في الكولومب، قال لي ملحوظة ذكية وحقيقية في نفس الوقت. تعرفي قال لي ايه؟ قال لي انتوا الشعب الوحيد اللي بيحزن مرتين، مرة لما تحصل الكارثة، مرة تانية لما تستعيدوا اللي حصل. كلامك ده معناه ان دي طبيعة فينا كلنا كشعب، مش انا لوحدي. بس بالنسبة لحالتك انت مسؤولة بدرجة كبيرة عن اللي حصل ده، لو سمحتي لي يعني. ازاي؟ اقول لك ازاي؟ فنانة كبيرة زيك، مثقفة، عندها خبرة كبيرة في الحياة وفي الافلام وفي المسرح، كان لازم تعرفي ان فترة الحب دي فترة وردية. المحب بينسب للمحبوب كل الفضائل اللي في الدنيا، ما يحبش يشوف اي عيب. يعني مثل الاسود يشوفه ابيض، الظلم يشوفه عدل، الالتواء يشوفه وضوح وصراحة كمان. وده اللي حصل مع عبد المتعال. دي طبيعة الحب والمحبين في اي زمان ومكان. انا ملاحظة انك كل ما تيجي تخصص بتعمم. لاني بحاول اتقرب لك، اقصد بحاول اتقرب لعقل الفنانة الكبيرة. الفنانة الكبيرة زيها زي اي ست، لما بتحب عقلها بيتحول لقلب. ايوه بس قلبك المرة دي لو سمحتي لي تواضع قوي قوي قوي. يعني ايه؟ يعني نزل لدرجة مدير عام، بدل ما ارتفع لدرجة وزير او لدرجة سكرتير رئيس الوزراء. الحب ما فيهوش القاب ودرجات ومقامات يا حافظ بيه. لا انا مختلف معاك. ايوه مختلف، وعندي الدليل. دليل ايه؟ يعني انا مثلا زمان، ايام الكفاح، ايام الفقر، كنت افكر مجرد تفكير ان انا اتعرف او اتقرب لاميره او نجمه مرموقه. انا معاكي ان الحب عاطفه طبيعيه، لكن التكافؤ شرط اساسي لنجاحه. عايز توصل لايه؟ عايز اوصل لاقدار، عايز اصالحك، اديها فرصه انها تصالح الجمال. ازاي؟ يعني تعتذر لك عن تجربه حب فاشله لصالحك بتجربه حب ناجحه. على درجة سكرتير رئيس وزراء ونجمه مرموقه. ايه رايك؟ طلب حب على عرض حال دمغة، ناقص تأشيرتي. مش شايف ان ده طلب غريب شوية يا حافظ بيه؟ لا ده مش طلب، ده امر الحب. اصل الحب ده ديكتاتور، هتلر هو يؤمر واحنا ننفذ. امرني. امرك انت لوحدك. لكن بيرجوكي تأكدي انك مش هتندمي ابدا. افكر. المهزله دي هتستمر لغايه امتى؟ لغايه ما اتجنن فعلا ولا لغايه ما اقتل نفسي؟ ما تردش عليا ليه؟ ما ترد عليا. استاذ عبد المتعال، انا مملكش غير ان اقول لك اصبر. انا صبرت على عذاب السجن، لكن اللي محكوم عليهم في عقلهم ما بينفعش يخرجوا بعد 3/4 المده لحسن السير والسلوك، لان خلايا المخ ما بتقولش امتى هتبرد وامتى هتشفى، مفيش مده محدده، المؤامره محكمه. عشان كده الكلام عن الصبر ده عبث. قولوا ارجوك تهدى. انت بتضحك عليا ولا بتضحك على نفسك؟ يا دكتور انت لو الباب اتقفل على صباعك هتصرخ من الالم، ما بالك بمأساتها هنا؟ انا بطلب منك ان انت تهدى، ده السلاح الوحيد بعد ما جردوك من كل اسلحتك. انفعالك هو الذريعه اللي هياكدوا بيها مرضك، والحجه اللي هيفضل مدير المستشفى متمسك بيها كدليل على صدق تشخيصك. انت عارف كويس قوي ان انا مش مجنون، سكوتك ده مهلك. انا ما سكتش. لكن اعمل ايه؟ القرار مش في ايدي. والاوراق بتقول انك جرجس بطرس اللي ادعى انه مدير شركه. الاوراق دي ملفقه. الاوراق المزوره ممكن تدخلني السجن، ممكن يجردوني من مالي من منصبي، لكن في مستشفى العقل هو المستند الوحيد مش الاوراق. للاسف الفرق ده مش موجود هنا،
وانت بنفسك استنتجت ان في تواطؤ ما بين مدير المستشفى وغالب. لكن سكرتير رئيس الوزراء مش متواطئ، شايف الحق، عارف الحق، وعز عليه ان يشوفه مهضوما. سكرتير رئيس الوزراء ما نامش طول الليل لغايه ما صدر القرار، بعتني بقوه للشركه. حافظ سري لازم يعرف ايه اللي بيحصل هنا دلوقتي. هتعمل ايه؟ هكلمه في التليفون. ارجوك ما تحرجنيش. ممنوع ان انت تتصل باي حد، ودي تعليمات مدير المستشفى. طب كلمه انت لو سمحت، اقول لك ابعته تلغراف. طب بلاش، اتصل بسلوى وهبي، هي هتتصرف. وهو كذلك. نمرة تليفونها كام؟ 4234. منصور بيه، البيه مدير المستشفى عايزك فورا. صباح الخير يا فندم. صباح الخير؟ صباح الخير ايه؟ هو فين الخير؟ قول صباح الاكتئاب، صباح الهستيريا، صباح الهذيان. ايه اللي حصل يا فندم؟ مش عارف اشتغل من ساعة المريض اللي اسمه عبد المتعال ولا عبد العال ده ما قطع لي وسائل الاختبار. كتبت مذكرة للوزارة، لكن فين وفين فين وفين على بال ما يتعطفوا علينا ويرصدوا لنا ميزانية عشان نشتري وسائل اختبار جديدة. بالمناسبة حالته بتتدهور مش كده؟ هو سائر ومنفعل نتيجة إحساسه إنه بيفكر في الانتحار طبعا، لأن حالة الاكتئاب المصاحبة للفصام الكتاتون اللي عنده ما بتتعالجش. سعادتك ما بتديلوش جلسات كهرباء مش كده؟ أنا ما اديتلوش جلسات كهرباء لأن منصور يا ابني، أنت تلميذي وأنا يهمني مصلحتك. أنت مغرور، غرورك بيصور لك إنك ممكن تختلف معايا. أنا موافق على الاختلاف وتعارض وجهات النظر، بس في الأمور غير العلمية. منصور يا ابني، أنت عارف أنا رجعت وسبت جلاسكو ليه؟ ريحني، قول لي ليه؟ لأنهم كانوا عاوزين يناقشوا التقارير اللي أنا بكتبها. قلت لهم لا لا، ده ولا فرويد نفسه يقدر يناقشني. منصور، عبد المتعال محبوب قطع لي مقياس ستانفورد واختبارات ذكاء الأطفال في سن المهد وما قبل الدراسة واختبارات التلف في الوظائف العقلية. النموذج ده أنا كنت بعتز بيه جدا، ومع ذلك سيادتك متعاطف معاه. يا فندم منصور، أنا بحذرك لآخر مرة، ما تحاولش تستعديني ضدك. تعليماتي تتنفذ بالحرف. جلسات الكهرباء ياخدها عبد المتعال بانتظام، ممنوع الكلام معاه بتاتا، وإلا هتعرض نفسك لمتاعب كبيرة انت ما انتش قدها. ببساطة شديدة هتلاقي نفسك خارج أسوار المستشفى أو نزيل في عنبر. اتفضل. تفكري؟ بتقولي هتفكري؟ انا مش مصدقه يا سلوى، انت جرالك ايه؟ افهميني بس يا زينب، طبعا ده لا يمكن يحصل. انا ليا هدف تاني. هدف تاني ايه اللي تقصديه؟ استدرجه. تستدرجيه لايه؟ انا مش فاهمه حاجه. انا حاسه ان حافظ ده وراه حاجات غامضه ومش طبيعيه. حافظ تعمد يجيلي المسرح ويقابلني بعد اختفاء عبد المتعال، ودور عليا بعدها وعرف ان انا في اسكندريه وافتعل الصدفه وجه يقابلني هناك. طب وايه غرضه كده؟ ومين قالك انه متعمد؟ من طريقه كلامه، من لهفته، من اندفاعه في عرضه للحب. ايه اللي يخليه فجاه كده يطاردني ويحاول بكل صراحه ووقاحه انه يعمل علاقه معايا؟ مجرد رغبه يا سلوى. انتهت فرصه انك مجروحه في حبك، ليه عايزه تفسري الموضوع تفسير تاني؟ انا حاسه ان في سبب تاني غير كده، وده اللي خلاني اوهمه اني متجاوبه معاه. وبعدين هستمر في اللعبه دي لغايه ما اعرف ايه اللي وراه. هيكون وراه ايه يعني؟ انت بتسالي نفس سؤالي يا زينب، ما انا لو اعرف ما كنتش سيرته. هتبتدي تلعبي بالنار يا سلوى، انا خايفه عليكي. ما تخافيش عليا، ما انا لعبت اللعبه دي قبل كده. لعبه ايه؟ غالب بيه
ما انا سرقت منه مفاتيح الشركه بنفس الطريقه. ما انا حكيت لك يا زينب، انت نسيتي ولا ايه؟ الو الو. محدش بيرد، يظهر اللي بيتصلوا مش عاجبهم صوتي. مش معقول طبعا. ومش معقول ليه؟ صوتك زي الكروان. متشكرة قوي يا حافظ بيه. العفو يا خديجة هانم. ولا رد انت، يمكن يردوا عليك المرة دي. الو. بونسوار يا حافظ بيه. اهلا يا جنيدي، في ايه؟ ايه، هو دولة الباشا رئيس الحكومة جنبك؟ برافو، عندك سرعة بديهة، واضح انك مدرب. على العموم انا مش هحرجك، هقفل على طول. انا فكرت وعايزة اتكلم معاك شوية. ممكن تستناني بعد ساعة جوه عربيتك على ناصية شارع الازهر في جاردن سيتي؟ طيب يا جنيدي انا هاجي بنفسي. وانتوا كده؟ ايوه انا هسيب الوزاره من هنا وانتوا تحتاسوا من هنا. حاجه جنن. طقم السكرتاريه لازم يتغير. اغبياء هيجيبوا لي المرض بدري. سلامتك يا حافظ بيه، ايه اللي حصل؟ تصوري وزير المواصلات اتكلم، اتصل بالمكتب يعني. جنيدي بدل ما يقول له احنا مش موجودين قال له احنا في انتظارك. غريبة، وجنيد يعمل كده ليه؟ حتى هو غبي. انتهى الموضوع خطير ما يحتملش الانتظار. انت تفتكر ان الموضوع خطير فعلا؟ والله لغايه دلوقتي ما اعرفش. لما اقابله هعرف وبعدين اقول لك. ربنا يوفقك يا حافظ بيه. متشكر يا خديجه هانم، عن اذنك. الو سلوى هانم، انا حافظ سر يا سلوى. اهلا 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 حافظ بيه. ده مقلب بتعمليه فيا؟ ازاي ما تجيش؟ لا لا انا زعلان جدا. اسفه يا حافظ، تسمح لي اقول لك يا حافظ؟ انا اسمح لك باي حاجه الا انك تتصرفي معايا بالطريقه ديت. ده انا حافظ سر سكرتير رئيس الوزراء يا هانم. لا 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 لا، معايا انا، انسى حكايه سكرتير رئيس الوزراء دي. في امور الحب مفيش لا القاب ولا درجات، لازم نتفق على كده. وبعدين فيها ايه يعني؟ ما روميو كان بيستنى جولييت بالساعات تحت البلكون. على العموم انا اسف. طب افهم، ما جيتيش ليه؟ معلش، جالي اوردر تصوير مفاجئ ما قدرتش اعتذر. هصالحك النهارده الساعه 9 في نفس المكان. لا لا معلش، الكلام ده ما ينفعش معايا. اظن احنا مش لسه تلامذه. المره دي بقى نتقابل عندي. عندك فين؟ انا عندي شقه صغيره كده محندقه هتعجبك قوي. هنتقابل فيها بعيد عن العيون. انا هديك العنوان. انت فاكرني ايه يا حافظ بيه؟ انت طلبت نمره غلط. سلوى. كلمت سلوى؟ سلوى مين؟ سلوى وهبي. انت نسيت ولا ايه يا دكتور؟ مفيش حد بالاسم ده. انت بتتوهم حاجات مش موجوده. انت بتقول ايه؟ هي اللي قالت لك كده؟ اسمع يا جرجس. جرجس؟ هو ايه اللي حصل بالظبط؟ انت عندك هلوسه سمعيه وبصريه وبتتصور حاجات مش حقيقيه. ايه اللي انت بتقوله ده؟ عندك فصام وضلالات وتشوش في الوعي واضطراب في الشعور واختلاط في الذاكره. مستحيل انت اللي بتقول الكلام ده. وتبلد وجداني واكتئاب وشعور كاذب بالاضطهاد، بدليل انك انت هجمت على مدير المستشفى وكنت عايز تضربه وكسرت له مقاس ستانفورد. ما تحاولش تخدعني وتخدع نفسك. انت مريض، مريض ولازم تتعالج، وعلاجك جلسات الكهرباء، ولازم تاخدها بانتظام يعني حالتك هتتدهور. اوعى سيبوني، انا مش مجنون. انت اللي مجنون، انت اللي مجانين، انت اللي مجانين. اوعى، انا مش مجنون. اوعى مش مجنون. اوعى انا مش مجنون، مش مجنون، انا مش مجنون. الو سلوى، انا حافظ يا سلوى، ارجوك اديني فرصه. انت فهمتيني غلط. انا فهمتك صح قوي.
ما تحاولش تبرر، انت زيك زي ناس كتير عرفتهم، ديب لابس قناع بني ادم. ابدا والله ما تظلمنيش، ده انا حمل وحمل وديع كمان. انا كان قصدي نتقابل بعيد عن عيون المتطفلين. ما تنسيش ان احنا شخصيات عامة. انا ما يهمنيش الناس طالما ما بعملش حاجة غلط، الا اذا كنت انت ناوي تعمل حاجة في الضلمة تخجل منها في النور. انا بحبك في كل الاماكن وفي كل الاوقات، لكن يا سلام، على طول كده حبتني؟ مش بقولك انك ديب عايز تستغل اعجابي بيك وبتخفي نواياك ورا ستار الحب. على العموم انا قررت انسفها. ازاي بقى؟ انا موافقة اني اجيلك، بس بشرط لو عملت اي حاجة غلط يبقى هتخسرني للابد. موافق؟ موافق جدا. هستناك على احر من الجمر، من قبل 10 هكون مستني. خد العنوان عندك. ما تزعلش يا عبد المتعال. ايه يعني لما تاخد جلسات كهرباء بكره تعرف انهم خدموك اكبر خدمه. الكهرباء دي هتلحس لك مخك وهتريح عقلك على الاخر. العقل ده عامل زي المصران الاعور ملوش لازمه. انت عارف ايه اللي جابني هنا؟ اما اكلمك ترد عليا. عارف ايه اللي جابني هنا؟ لما ظبطت مراتك. غلط. مغفل مين اللي قال لك الكلام ده؟ انت كذاب. انا اللي جابني هنا عقلي. انا لما كنت في الابتدائيه وقفت في ميدان لازوغلي وصرخت بأعلى صوتي تسقط وزاره اللصوص. مسكني عسكري وقال لي قفشتك، انت بتشتم الوزاره؟ قلت له ابدا، انا بقول وزاره اللصوص. جايز تكون وزاره عدلي باشا او وزاره عبد الخالق ثروت باشا او وزاره محمد محمود باشا. قال لي انت هتخمني؟ انا بقالي 30 سنه خدمه في البوليس ما شفتش وزاره لصوص اللي هي الوزاره دي. واخدنا على الاسم، وفي الاسم ضربوني وجابوني هنا. كل السنين دي وانت هنا ليه؟ دخلت المستشفى وانت عيل؟ الكهرباء اللي في جسمي تنور بلد. عشان كده الناس هنا كلهم بيحبوني زي ما انت شايف، مسميني وابور النور. اهو بشغل لده راديو، بشغل لده مكوى. نصيحة يا عبد المتعال، ادي لعقلك اجازة واستسلم للكهرباء وحبها، هتحبك وتخلص ليك. عايزني افقد عقلي عشان ما احسش بمرارة الظلم؟ عايزني ايأس عشان اليأس راحة؟ الكهرباء لذيذة، اوعى تقول لا للكهرباء. لا، كلمة لا لسه بتجري في دمي. حتى لو العقل ضاع هتفضل كلمة لا على لساني. مش هستسلم، مش ممكن. انت اول عيان تتعبني. اسمع، واحد مننا لازم يسيب المستشفى، يا انا يا انت. وانا طبعا مش ممكن همشي من هنا، يبقى مفيش غير انك انت تهرب وتريحني. اهرب؟ ايوه يا اخي اهرب. انا بتعذب لما بشوفك، بتشائم منك، بكره نفسي. اهرب يا اخي، ده اسهل حاجه ممكن تعملها. اسهل ازاي؟ طب انت ما هربتش ليه؟ اهرب اروح فين؟ انت مجنون؟ انا لو هربت من هنا هيرجعوني تاني. يرجعوك ليه؟ رئيس الوزراء اللي انت شتمته مات. مات؟ مين اللي قال لك انه مات؟ ما ماتش، خدعوك فقالوا. انت متخفي وعندي الدليل. ايه هو الدليل؟ يوميها والعربيات ماشيه من غير فرامل، حتى لو مشيت على الرصيف برضه هتدوسك. والترميات بتخش البيوت، والقطارات مش ماشيه على القضبان. حديقه الحيوان بقت من غير سور، والمدرسين سابوا العيال في الفصول ومشيوا. قول لي ممكن اهرب ازاي؟ باي باي يا خديجة. هتتأخر برضو النهاردة يا حافظ؟ ما اظنش اني هرجع على ميعاد العشاء. اتعشي انت ونامي يا روح. ومين قالك يا حياتي ان انا ممكن اقدر اتعشى لوحدي ولا انام قبل انت ما ترجع؟
تذنبي نفسك ليه بس يا حياتي؟ قدري. لا بقى، قولي ان ده قدري. انا بشتغل مع رئيس وزراء، ما بعترفش ان الناس اللي معاه بشر ولهم حتى حق في الراحه. اشتكي لمولانا. قول يا حبيبي، انت عندك النهارده برضو اجتماع في مجلس الوزراء؟ اجتماع مهم جدا، هنناقش فيه السياسه الخارجيه. ربنا يوفقك يا حبيبي. مسير. الو، مساء الخير يا هانم، انا سعيد بسماع صوتك. لا ده حافظ بيه عنده اجتماع مع دولة الباشا رئيس الوزراء، بقاله اكتر من ساعة دلوقتي. حافظ بيه لسه نازل من البيت من دقايق. الحقيقة يا فندم انا لسه جاي دلوقتي، سكرتيري جمجوم هو اللي بلغني ان في اجتماع الليلة. بقول لك ايه يا استاذ جميل، انا عاوز اتكلم معاك في موضوع مهم. انا تحت امر جنابك يا هانم، جنابك تأمري وانا رهن الاشارة. لا لا لا، مش هينفع الكلام في التليفون. ممكن تعدي عليا بكره الساعه 11 في البيت؟ تحت امرك يا هانم، هستأذن من حافظ بيه. الموضوع اللي هكلمك فيه مش عايزه حافظ بيه يعرف عنه اي حاجه، مفهوم؟ فاهمك يا فندم، وهو كذلك. انا في خدمتك يا فندم، مع الف سلامة. اهلا بمعبودة الجماهير، اهلا. اتأخرت عليك؟ اتأخرت عليا؟ ده انت اتأخرت عمري بحالي. بلاش مبالغة يا حافظ بيه، هي نص ساعة بس. اتفضلي يا فندم، اتفضلي. تسمحي لي نشرب في صحة ديدمونة؟ لا لا. غريب. غريبة اني ما بشربش؟ لا، غريبة ان كل شيء فيكي بيقول نعم، بيقول ومع ذلك بتقولي لي لا. مش بقولك انك فاهمني غلط، ده كان زمان يا حافظ بيه. زمان ايه؟ كانت كلمة لا طعم في سنارة، اوفرتيرة في مسرحية نعم، لكن دلوقتي ايه؟ خلينا اصدقاء وبس يا حافظ بيه. ليه بتقولي كده؟ انا حبيتك. عشان تحب يا حافظ بيه لازم يبقى لك قلب الاول. بس عليكي، ليه القسوة دي؟ مين قالك ان انا ما عنديش قلب؟ تعرفي لو فتحتي قلبي هتلاقي اللي قاعدة فيه سلوى. لا وانت الصادق هلاقي كرسي الوزارة. اكيد بتحلم انك تبقى وزير. انا بحلم برضاك عني. تعرفي زمان كان متهيألي ربنا خلق لنا القلب عشان نتنفس بيه، لكن بعد ما حبيتك اكتشفت ان ربنا خلق لنا القلب عشان نحب بيه وبس. رجعت تبالغ تاني يا حافظ بيه، كفاية تقولي انك معجب بيا، لكن الحب ده خليه يجي براحته، خليه يتولد ولادة طبيعية مش قيصرية. قولي بقى ايه اللي عجبك فيا؟ القمر ما بيسألش عشاقه ويقول لهم حبيتوني ليه؟ النجوم ما بتطلبش من البشر يقدموا مذكرة تفسيرية عن سبب انبهارهم بيها. انتي فيكي شيء غامض بيشدني ليكي، ايه هو بالظبط؟ مش عارف. سحر عينيكي جايز، جاذبية صوتك جايز، عذوبة مية نهر النيل اللي متجسدة فيكي وفي ملامحك برضه جايز. بس خلي بالك، يا ويله اللي يقرب من النهر ساعة الفيضان. مع ان في حد قرب وما كانش يستاهل. قلبك لغى المسافات من غير ما يقول لا، وللاسف ما صنش العهد. قصدك عبد المتعال؟ كان في محنة ومدت له ايدي. وضحيتي عشانه، عرضت نفسك للمخاطر من اجله، وساعدتيه في انه يسرق المستندات. مين اللي قالك كده؟ هو كذاب، ما حصلش. انا ما ساعدتوش في سرقة المستندات. طب امال جابها ازاي واداهاني؟ معرفش، ما قاليش. هو كل اللي طلبه مني اني... طلب منك ايه؟ خلينا في موضوعنا احنا يا حافظ بيه. ليه كل ما بحاول انسى الندل ده تحاول تفكرني بيه؟ يا حبيبتي هننساه، بس يعني يهمني برضو اعرف طلب منك ايه بالظبط. ويهمك ليه؟ مش مسألة يهمني ولا حاجة، يعني اي معلومة تفيد في سير التحقيق. طلب اني احتفظ بالاصول. واحتفظتي بيها؟ ايوه. وهي فين؟
مش فاكره. معقوله مش فاكره؟ طب ما تحاولي تفتكري. مش ممكن كده، عن اذن. ايه بس في ايه؟ في ايه؟ بتسألني انا في ايه؟ فجأة الأستاذ بتاع الحب والغرام اتقلب لمحقق. انت جايبني هنا عشان كده؟ ابدا والله، ده مجرد سؤال عابر كده وانا اسف يا ستي. خلاص حقك عليا. بعد ايه؟ انا اللي جايه انسى معاك ذكرى مؤلمه. ليه كل شويه بتحاول تصحي جروحي وتضايقني؟ انا فعلا غلطانه اني جيت. لا لا ارجوك استني، باكد لك ان انا اسف، ارجوك سامحيني. خلاص مسامحاك، بس انا لازم امشي دلوقتي. ليه بقى؟ عشان انا دخلت كده في مود وحش، وانا صعب قوي لما ادخل في مود مش كويس اني ارجع لطبيعتي بسهوله. باي باي بقى دلوقتي. طيب انا اسف اذا كنت دخلتني في المود الثاني، كان نفسي تبقي في المود الاولاني. انما صباح الخير يا هاني. اتفضل يا ابنتي، دي مكافأة 500 جنيه. مكافأة عن ايه يا فندم؟ عن خدمة هتعملها لي. ده طبعا غير مبلغ شهري هنتفق عليه من دلوقتي. انا يا فندم تحت امرك في اي وقت وبدون اي مقابل. لا ده شرط، انا ما اقبلش انك تبذل مجهود من غير مقابل، وخصوصا المهمة اللي عاوزاك فيها مهمة خاصة جدا. مهمة ايه يا فندم؟ انت سعادتك تأمري. انا عارفة انك بتحب حافظ بيه قوي ومخلص ليه من زمان. يا فندم انا روحي فدا حافظ بيه، ده انا اسير افضاله. عارفة هو كمان بيحبك قوي وبيثق فيك قوي، والدليل على كده انه متمسك بيك. يعني كل ما تتغير وزارة بتبقى برضو السكرتير الخاص بتاعه ودراعه اليمين. ربنا يديم المعروف يا فندم، وان شاء الله ربنا قدرني ان ارد ولو جزء يسير صغير قد كده من جمايله عليا. جنيدي انا مضطرة اصرحك، حافظ بيه في خطر. خطر ايه؟ انا بعتلك لاني عارفة انك اقرب الناس ليه وممكن نتعاون مع بعض وننقذه. انا انقذه بروحي ودمي يا فندم، ساعتك قلقتيني. هو في ايه بالظبط؟ طبعا انت عارف يا جنيدي ان مركزه حساس وخطير. راجل في منصبه لازم يبقى له اعداء، ناس حاقده، ناس حاسده، ناس عاوزه تبعده عن مركزه. اكيد يا فندم، هي الدنيا حتى دلوقتي بقت غابه والصراع على السلطه بقى شرس. عشان كده حسيت ان في مؤامره بتتدبر ضده، الهدف منها انه يظهر قدام رئيس الوزاره والحكومه بمظهر سيء، مظهر غير محترم. ازاي يا فندم؟ ومين اللي بيتامر ضده دول؟ ازاي دي ممكن اقولك عليها، لكن مين اللي بيتامر ضده اعفيني عشان انا مش متاكده دلوقتي. طيب ازاي يا فندم؟ يعني انت عارف ان الشخصيات العامه دايما بتبقى خطواتها محسوبه عليها، وخصوصا اذا كانت شخصيه لها علاقات خاصه. فاهمني؟ ممكن سعادتك توضحي شويه؟ شوف يا جنيدي، انا اليومين دول حافظ بيه مش عاجبني خالص، احواله متغيره، بيسهر كتير، بيخرج كتير، اوقاته في البيت ما بقتش مظبوطه. طبعا انا بثق فيه لكن حضرتك خايفه عليه، مش سعادتك برضو قصدك تقولي كده؟ برافو عليك يا جنيدي، انا فعلا كان قصدي اقول كده بالظبط. اصل حافظ بيه ده راجل طيب قوي، ضميره نقي. ايوه طبعا، بيتعامل مع الناس بوضوح، لا لف ولا دوران. مظبوط. انت عارف طبعا انسان بالصفات دي ما يعرفش مين اللي ممكن يدسله، مين اللي ممكن يورطه في فضيحه. ويا هانم انا فهمت كلام سعادتك كله، بس انا شخصيا دوري ايه في الموضوع ده؟ دورك؟ دوري ودورك ان احنا ننسف اي محاوله قبل ما تحصل، يعني تبقى على اتصال بيا باستمرار وتبلغني اول باول. لو وافقت يا جنيدي
اعتبر نفسك مجند للمهمة دي من دلوقتي. والله يا هانم لو كان الموضوع ده في صالح حافظ بيه انا رقبتي سداده. بس المصروفات السريه هسيبها لسعادتك تقدريها بنفسك. مش قلتلك احساسي ما يكذبش ابدا؟ عرفتي بقى انا سيرته ليه؟ بس دي كلها استنتاجات يا سلوى، مفيش اي دليل عليها. ازاي بقى؟ لهفته على معرفه فين اصول المستندات مجرد استنتاجات؟ لا، اللعبه وضحت قوي والخيوط المعقده بانت بدايتها من نهايتها. الفساد بيبدا من عند غالب بيه وينتهي عند حافظ بيه ويمكن اللي اكبر منه كمان. انا طبعا ما استبعدش ان غالب بيه يكون على علاقه قويه بحافظ، لكن ما لكنش المساله وضحت زي الشمس. انا ضحكت على غالب بيه واخدت منه المستندات، وحافظ بيه حاول يستردها، وقبل كده فضل يسوف في عبد المتعال ويوهمه انه هيرجع له حقوقه، وفتش اوضته وبيتي، ولما فشل صفره وعمل كل مجهوده انه يوصل لي. معنى كده ان عبد المتعال ده فعلا مظلوم وضحيه حافظ واعوانه. انا ما قلتش حاجه غير كده. عبد المتعال فعلا ضحيه مؤامره اتنفذت بطريقه جهنميه، دخلوه السجن واخدوا منه منصبه. لكن انا اللي كنت ضحيه خداعه، وافق انه يسافر يدور على مراته ويسيبني وينساني قبل حتى ما يسترد شركته. ما هو سواء لقى مراته او ما لقاهاش هيرجع يطالب بحقوقه. حافظ كان واثق انه هيعرف يسترد مني المستندات. شيء بالعقل، واحده حبيبها خدعها، ليه تحتفظ بمستندات ممكن تفيده؟ بالعكس، الاولى بيها انها تستجيب لعواطف راجل مهم في الدوله. معنى كده ان حافظ مش هييأس وهيفضل يطاردك. ناويه تعملي ايه؟ الو، ازيك يا حبيبتي؟ وازاي مزاجك النهارده؟ ما تصوريش انا حالتي كانت شكلها ايه امبارح بعد ما سبتيني. صدقي ما نمتش طول الليل. حافظ بيه، انسى اللي حصل امبارح، انسى كل حاجه. انسى ازاي وانا سببت لك الم فظيع؟ ده انا مش قادر اسامح نفسي. تعرفي انا ما كنتش اعرف انك حساسه للدرجه دي. اقصد انك تنسى اي شيء ممكن يربطني بيك، ومن فضلك ما تحاولش تتصل هنا تاني. مع السلامه. غالب اسمعني كويس، عايزك تحضري السهره الليله دي مع كاميليا. خديجه عايزه مين خديجه؟ خديجة خديجة اسمعيني بس، صدقيني انت فهمتي غلط. غلط؟ عاوز تقول ايه؟ عاوز تكذب عينيا؟ عاوز تقول ان كل اللي جرى ده ما حصلش؟ واحد تاني هو اللي ظبطته؟ واحد تاني هو اللي خان؟ لا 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 لا، انا ما كنتكيش. هو حصل لبس. انت تصورت ان تصورت انك ليك جرسونيره بتقل ادبك فيها، وهي في الحقيقه مكتب من مكاتب الوزاره. تصورت انك في حضن كاميليا وانت في الحقيقه بتحقق بنفسك في شكوى مقدماها لمكتب المظالم. مش قادره اصدق، مش قادره اصدق. اهدى يا خديجه، اهدي بس عشان انا اعرف اشرح. هي دي اخرتها، اخرة حبي واخلاصي ليك. لكن يا زهر ربنا بينتقم مني عشان خنت عبد المتعال. ابدا يا خديجه، تاكد اني بحبك. دي مش شركه وانا ماليش اي علاقه بكاميليا. اديني فرصه عشان اشرح لك. كفايه بقى، كفايه غش وخداع بقى، كفايه. لكن انا اللي غلطانه، انا اللي استاهل الحرب. انا هقول لك كل حاجه. دي شقه الجنيدي، كاميليا دي صاحبته، هما متخانقين سوا، فانا خدت الخناقه تاثر على سير العمل. كفايه بقى، كفايه. ما تورطش نفسك في اكاذيب اكتر من كده. بحتقرك، بكرهك، بكرهك. بسم الله الرحمن الرحيم. مين؟ عبد المتعال؟ في ايه يا بيه؟ صحي سلوى، صحي سلوى، مستنيه ايه؟ سلوى انت وحشتيني. ابعد عني. جاي ليه دلوقتي؟ عايز ايه؟
سافرت وما لقيتش صاحبة العزمة؟ ولا اكتشفت انها اتجوزت واحد تاني طردتك من جنتها؟ ما لقيتش غير السطوح اللي ترجع له، اللي هتلاقي فيه الجارية اللي على الرف اللي تقولك اهلا وسهلا يا سيدي وتاج راسي. اتفضل اطلع بره. سلوى اخرس، ما تنطقش اسمي على لسانك. انا ما عنديش استعداد اسمع كذبة جديدة. انت ممثل رديء قوي، اتكشفت وظهرت على حقيقتك، نصاب وجبان. تقول ايه يا سلوى؟ انا انت خاين وندل. كان احسن عقاب ليك انك تفضل بقية عمرك كله مع السفلة اللي اتجوزتها، اللي نشرت اعلان في الجرايد عن الفيلا وما نشرتش اعلان عنك انت، اللي سابتك مرمي في السجن ما صدقت تهرب بجلدها زي ما تكون بتهرب من كلب جربان. السفالة متبادلة والحقارة مشتركة، انتوا افضل اتنين ترتبطوا ببعض، انما النجمة اللي في السماء العبيطة اللي تواضعت ونزلت للأرض، اللي حبت على حساب كبريائها ومركزها واسمها، اللي كانت مستعدة تضحي بالمجد والشهرة والأضواء وتنسى اسمها ونفسها مع الشريف المعدم صاحب الحق المشرد راجل المبادئ النكرة المطارد خريج السجون المخلص المحترم المفلس الصعلوك، الضحية اللي سلمت عقلها وقلبها ليه عشان يقوم بدور العاشق المتيم اللي يتسلى بعواطفها ويعملها أنطرة عشان يوصل لأهدافه. سلوى وهبي، سلوى وهبي اللي عينيها دمعت وقلبها دق الفارس مهزوم، قلق للقهر والظلم والفساد، خدعها وقلق للحب والإخلاص والوفاء، قابل التضحية بالخيانة والحب بالغدر. سلوى وهبي دلوقتي بتقولك اتفضل اطلع بره، اطلع بره. انا ما كنتش مسافر يا سلوى، انا كنت في مستشفى المجانين. تأمروا عليا ودخلوني مستشفى المجانين. نارك أسود من اكتئاب. أنا هوديك في داهية. بتهرب مريض في سمكة تاتوني وعدتك مهببة. سيب رقبتي، والله ما اعرف عنه حاجه، دي مجرد وساوس قهريه عندك. كمان بتتهم مديرك بالمرض. انا هوديك ورا الشمس، هخرب بيتك وبعدين اسيب البلد دي واروح جلاسكو. يا دكتور افهمني، انا مصدوم، انا فوجئت بهروبه زيك بالظبط. انت اللي دبرت المؤامره وخليت غيرك ينفذها. ايوه، عشان تحرجني وتثبت ان المستشفى فوضى والاداره متسيبه. بالعكس، انا نفذت اوامرك وكنت بديله كل يوم جلسه كهرباء. اثرت عليه. ايوه، عملت له غسيل مخ، اقنعته انه سوي وموتته عنده شهور بالاضطهاد فهرب. اطلاقا، انا فهمته انه مريض وعلاجه هيحتاج مده طويله جدا، وفهمته ان تشخيصك اعظم تشخيص. كذاب، انت كذاب، كلكم بتكرهوني. ايوه، بيزيد عندكم الاحساس بالتصاغر، كل ما بتشوفوني قدامكم عاوزين تنتقموا مني، ويزيد عندكم الشعور بالعجز والفشل والتفاهه. امشي من قدامي، امشي من قدامي، انت محول للتحقيق. لا، انت مرفوض، امشي. الو، اديني حافظ بيه سري. انا الدكتور ابو المجد. ابو المجد مشهور يا حيوان. الو، حافظ بيه، النهارده سيء جدا، عبد المتعال محجوب هرب. مستحيل، ازاي ده حصل وامتى؟ انا ماليش ذنب، انا ما بشتغلش حارس للمستشفى. مريض الفصام الكتاتوني لا يمكن يهرب الا في حاله استفسار ايجابيه. ده انا موتت عنده كل مراكز الاحساس والشعور في المخ. انا مندهش اكتر منك. اتصرف. امال انا اللي هتصرف؟ ده انت عندك الداخليه كلها. دي قضية، اديني وزارة الداخلية.
سامحني يا عبد المتعال، انت قلبك كبير بيغفر ويسامح. ارجوك سامحني. العفو يا هانم. الناس اللي ماشيه على الارض ما تقدرش تسامح النجوم اللي متشعلقه في السماء. انا اسفه، ده كان كلام فارغ في لحظه انفعال وغضب. غيابك عني خلى الغيره تعميني. حكمت عليا غيابي. دي مش غيره يا سلوى، ده شك وعدم ثقه. انت عارفه كويس قوي ان حبك لغى خديجه من قلبي ومن حياتي كلها. ازاي تشك فيا؟ ده حتى في القانون الشك بيفسر لصالح المتهم. بس في الحب الشك ضد مصلحه المتهم. ده في عود الاستبداد والظلم. الحبيبه لما تستبد بحبيبها ده معناه انها بتعشق. انا راجل هربان من الاستبداد، ازاي عايزاني اعشقه؟ انا ممكن اتحمل ظلم الكبار اللي انا بكرههم، لكن ما اقدرش اتحمل ظلم حبيبه القلب. كل شيء يهون الا ظلمك انت يا سلوى. انا ممكن اتحمل السجن، الزنزانه، مستشفى المجانين، جلسات الكهرباء، الا انت. يا حبيبي انا كنت هتجنن في لحظه، حسيت ان انا احتياطي وحافظ خدعني. فهمني انك قلت له انك لا يمكن تحس بطعم السعاده برجوع حقك الا اذا احتفلت بيه مع شريكه حياتك. الحقير. اخر حاجه كنت اتصورها سكرتير رئيس الوزراء ورئيس المكتب اللي بيحقق في المظالم هو نفسه الظالم اللي تآمر عليا. كان عندي إحساس من الأول إن غالب وأعوانه حلقة صغيرة في سلسلة فساد أكبر، وعلى راسها حافظ سري شخصيا. قلبي انقبض أول ما رحت له، واتأكدت ظنوني بعد ما طردني. وبقى عبد المتعال المسكين في مواجهة الكبار بعد ما كان بيستجير بيهم ينصفوه. مش بيقولوا السمكة بتفسد من راسها؟ الكبار قدوة للصغيرين، والحرامي الصغير ظل للحرامي الكبير، وبين الصغيرين والكبار ضاع حقي واتمسح اسمي. مفيش فايدة من العبث إن أحلم بالإنصاف في زمن الكوابيس. افتحي بلاش فضايح. لا خديجة مش ناوي تعالي بقى؟ أنا فعلا مجنونة للأسف. ما كنتش شايفاك بعينيا ولا بفكر. منوعات الراديو حصريات درامية. دفعت معاك في جريمة حب، عشان كده شفتك بعينيك انت، فكرت بعقلك انت، كنت في قلبي، عشان كده ما عرفتكش على حقيقتك. كنت متصورة ان النظافة في المظهر والنفوذ، بهرني البنجور والفراك والسموكي وبدة الشريفة المتزينة بالقصب، ست الفلاح المتواضع المبهدل، واتشعلقت بالوجيه المتربي تربية عثماني. ست المحترم الشريف المخلص. ما كنتش اعرف ان قذارة الراجل مش باللي فوق جلده، لا باللي تحت جلده. احفظي مركزك. كفايه بقى، انا ما اسمحلكيش. ثم انا عايزك تفهمي حاجه، انا ما خنتكيش. عايزه تصدقي صدقي، مش عايزه مع عنك صدقتي. كفايه انا سكت على حكايه المراقبه دي زي المخبرين. تقي شري، انا اعصابي تعبت. سلامة اعصابك يا بيه. بس على فكره انت خيانتك مش من النهارده ولا امبارح، لا دي من زمان. انا ما اكتشفتكش على حقيقتك الا لما عرفت انك ما دخلتش عبد المتعال السجن علشاني، لا انت دخلته عشان تستولي على الشركه اللي بتجيب ذهب. ضحكت عليا وقلت لي ان عبد المتعال مش قادر يتجاوب مع الدوله، ما بيدفعش لا رشاوي ولا عمولات ولا هدايا. صدقتك، ولما دخلته السجن اعتبرتك عبقري. ما كنتش اعرف ان اللي ممكن يدوس على المبادئ والقيم والاخلاق يدوس عليا انا كمان في يوم من الايام. انا بكرهك لانك حقير وندل وقذر. اخرسي، خلي عندك ادب. طلعني، مش عايزه اعيش معاك يوم واحد فهد النهارده. قلت لك اخرسي. اخرتها بقى مفيش نهايه للعذاب ده. في نتجوز. انت بتقولي ايه يا سلوى؟ انا بكلمك عن انت بتكلمني عن حقك الضايع، وانا بكلمك عن حقوق الحب عليك. مفيش تعارض، لكن في اولويات، مش كده؟ اولويات بتفرض نفسها علينا يا سلوى لمصلحه حبنا ان انا استرد اسمي الاول. امتى بس؟ العدل بطيء قوي وانا ابتديت. لا
اوعي كلمة اليأس تطلع من بقك، أنا ممكن أنتحر أتجنن فيها. يا سلوى أنت الإنسانة الوحيدة اللي ادتني كلمة الأمل، من ساعتها أنا صابر مستني وبقاوم. في كل الأحوال حبنا لا يمكن هيموت. أنا عارفة إن حبنا لا يمكن يموت، لكن القدر ممكن يذبحه بسكينة. أنا مش هسمح إنك تضيع من إيدي تاني أبدا، عشان كده لازم نتجوز. طب والمأذون وإثبات الشخصية والأوراق الرسمية اللي بتقول عبد المتعال محجوب ملوش وجود؟ يا سلوى أنا سبق قبل كده ورفضت الرشوة أو التزوير. لو مصممة نتجوز عرفي. أسفة جدا. الجواز العرفي ده عامل زي الشيك اللي من غير رصيد. مؤقتا بس لغاية ما الحكومة تعترف إن أنا عبد المتعال محجوب وإن على قيد الحياة. أنت ليه بتسمي المبلغ اللي هندفعه للمأذون رشوة؟ ليه ما تعتبروش هدية؟ كل المرتشين والراشين ما بيستعملوش كلمة رشوة، دي بيسموها هدايا. في حالتنا الرشوة دي هتبقى عاملة زي علب الملبس اللي بنفرقها في الأفراح. أنت عمرك ما فكرت ليه المساكين بيرتشوا؟ الحاجة هي اللي بتخليهم يمدوا إيديهم، اللي عايز يشتري منهم دواء لطفل مريض كل المرتشين حاسين إن هم محتاجين يا سلوى. المقامر محتاج إن هو يسدد ديون القمار، العاشق محتاج يصرف على العيال الحمراء، الموظف الكبير محتاج يعلي العمارة أكتر. لو اعتبرنا الاحتياج عذر مقبول لارتكاب الجريمة يبقى لازم نلغي قانون العقوبات. لو رفعنا مرتبات الموظفين الصغيرين مش هيمدوا ايديهم. الرشوة هتبقى للموظفين الكبار بس. طب والحل؟ الحرية. ايه علاقة الحرية بالسرقة؟ في الضلمة اللصوص يقدروا ينتشروا ويتحركوا على مزاجهم، لكن في وضح النهار بيختفوا. سلوى لازم نقول لا، لازم نقدر نقول لا. عبد المتعال انا بكلمك عن حبنا وجوازنا والمأذون، وانت بتكلمني عن الحرية والديكتاتورية. كلمة لا دي بقت في بقك زي السلام عليكم. انت تقول لا على كيفك للحكومة الظالمة، لكن تقول نعم للمأذون. اسمع يا عبد المتعال، يا تدفع الرشوة للمأذون ويبقى جوازنا شرعي، يا ننهي علاقتنا ودلوقتي حالا. برع فندم، ازيك يا برع فندم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما تخافش، أنا مش عفريت. لا إله إلا الله. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. أنت مش فاكرني يا برع فندم؟ فاكرك. أنت عبد المتعال محجوب. أيوه. أنت مش مت، أنا متأكد إنك مت. يا برع فندم أنا ما متش. لا مت ومشيت بجنازتك لغاية المدافن. القطط لوحدها هي بس اللي ب7 أرواح. أنا مش قطة يا برع فندم. أنا قاري نعيك في الجورنال، وحافظ بيه سري مشي وراك في الجنازه وانت كنت جوه النعش. مش انا اللي كنت جوه النعش، واحد تاني هو اللي كان جوه النعش. لا انت بتلعب باعصابي. انت اخو عبد المتعال محجوب التوأم. يا برع فندم انا ماليش اخوات، عشان اثبت لك ان انا عبد المتعال محجوب. انت مش مراتك اسمها الست بهيه؟ كانت زميلتك في الشركه، كانت هي في الحسابات وانت في الارشيف، واهلها ما كانوش عايزين يجوزوها لك، وخدتني عشان ازكيك عندهم. قلت لهم ده راجل شريف ومحترم وله مستقبل كبير في الشركه، فاكر؟ ايوه ده سر محدش يعرفه غير عبد المتعال محجوب. انا عبد المتعال محجوب. يبقى انت عبد المتعال محجوب. أيوة. رجعت الدنيا ازاي؟ انا ما متش عشان ارجع. امال كنت فين؟ دي حكايه طويله قوي يا برع فندم. ايه اللي حصل؟ احكي لي. ايوه جاي. يعني كل مشكلتي دلوقتي اني اثبت ان انا عبد المتعال محجوب. بسيطه يا بيه. انا شفت الاحوال عشان اثبت ان انا ما متش وما فيش فايده. انا مستعد اشهد قدام ربنا والناس انك عبد المتعال محجوب. لا مش انا وبس، مراتي بهيه كمان تشهد. انت راجل طيب يا برع فندم، شهادتك وشهاده بهيه ما تكفيش. عندي المستندات. حقيقي؟ ايوه، ملف خدمتك في الشركه. صاحب الجواد افندي قبل ما يموت قال ان غالب امر باعدام الملف ده. ايوه هو فعلا امر باعدامه، لكن انا خدته وخبيته في درج مكتبي. حسيت اني لو حرقته هحرق صديق عزيز. والملف ده طبعا فيه شهاده ميلادي مش كده؟ وشهادة الابتدائية والكفاءة والبكالوريا والشهادة العليا كمان وجواز السفر. جواز السفر؟ أيوة، ما احنا استخرجنا لك باسبور قبل الوفاة، قصدي يعني قبل ما تختفي، ولما مت حطينا جواز السفر في ملف خدمتك في الشركة والمستندات كلها تحت أمرك. انت راجل عظيم يا برع فندم. ده انت يا عم متعال بيه اللي افضلك على الجميع، وانا انسى ان انت اللي عينتني في الشركه، وانت اللي رقيتني، وانت اللي كنت بتديني علاوات. انا بعديك ما خدتش ولا علاوه، وبعدين
انت اللي مجوزني بهي، وانت اللي رجعتني للدنيا. المستندات دي هتكون السبب ان اسمي يرجع لسجل الاحياء. يمهل ولا يهمل يا عم تعال بيه. يمكن ربنا حطني قدامك كده بالصدفة عشان يبان الحق ويكون آخرة صبرك خير. ونعم بالله. هتجيب لي الملف امتى؟ بكرة الساعة 2:30 حضرتك تشرفني عندي في البيت. أنا واخد شقة صغيرة الدور الأولاني في 7 شارع المبتديان نمرة 4. هي مراتي هتفرح أوي لما تشوفك. سعيد في جوازك يا برعة فندم. الحمد لله. احنا كل يوم بنفتكرك أنا وبهية مراتي. ونترحم عليك ونقول يجعل مسواك الجنة. الحمد لله انكم ما نسيتونيش. ننساك ازاي يا عم تعال بيه؟ ده الشركة من بعدك خربت بفضل علي بابا وال40 حرامي. انت راجل شجاع وعظيم يا برعة فندم. انا عاوز ابرأ ذمتي واريح ضميري. لو في البلد كتير زي كده ما كانش ده بقى حالنا. العمر واحد والرب واحد وتكلنا عليه هو بس. يلا هستناك بكرة الساعة 2:30. مع السلامة. سلام عليكم. انا كنت بقول ايه يا برعة؟ انا والله افضل ان احنا نتقابل هنا الاول وبعدين هبقى ازوركم في البيت بعد كده ان شاء الله. اللي يريحك. سلام عليكم. عليكم السلام. الف الف شكر. فين المأذون؟ بكره. خلاص والله بكره هيجي المأذون والشهود والمعازيم. انا من فرح كبير، طبل ورقص ومزازيك، وهنعمل كوشه وبوفيه وكهارب زفه كبيره تليق بسلوى وهب النجمه الكبيره. هيبقى جوازنا في العلن من غير غش وتزوير وخداع. بكره هبقى عبد المتعال محجوب خلاص. ايه اللي حصل؟ بعد التعب مع اللعب مع الكبار جت من اصغر الصغار موظف صغير في الارشيف هيكتب لي شهاده ميلاد. يا نهارك مش فايت، انت عايز تودي نفسك في داهيه؟ انت ايه اللي خلاك تروح تقابله؟ انا ما قابلتوش، ده هو اللي وقع فوقي زي القنبله صدفه يعني. تقوم تسيره يحرضك على سرقه الملف وانت توافقه؟ في الحقيقه هو ما حرضنيش، انا اللي اندفعت وعرضت عليه اسرق له الملف. شاطر يا فالح، بتجري ورا قضاك، بتضيع نفسك ومستقبلك وولادك ومراتك ووظيفتك علشان ايه؟ نضيع روحنا عشان افضلوا علينا؟ طب انت عقلك كان فين؟ وبعدين الراجل ده ميت بالنسبه للحكومه، انت بقى هتعمل مروه في راجل ميت؟ ما هو ملف خدمته هيحييه يا بهيه. يحييه ولا يموته احنا ملناش دعوه، خلينا في حالنا كافيين خيرنا شرنا. يعني خلاص مفيش اخلاص ولا وفاء؟ الاخلاص والوفاء يبقى للشركه اللي انت بتشتغل فيها، اللي انت بتاكل فيها عيش، وان شاء الله الوفاء والاخلاص بتاعك دول هيخلونا نسيب في التراب، ولا ان شاء الله هيتموا عيالنا ويعملوا فينا زي ما عملوا في عبد الجواد افندي. يعني ايه؟ انا اتورطت ولا ايه؟ طب اعمل ايه؟ شوف اما اقول لك، انت لا تعمل ولا تسوي، انت ما تروحش تقابله بكره. خلاص مش رايح، بس انا اديته عنوان البيت، يعني لو ما رحتش هو هيجي. لو جه انا بقى اللي هطرده. مش هيسكت، ده حياته في ملف خدمته، هيقلب الدنيا ويعمل شوشره لغايه لما غالب بيه يعرف ايه اللي حصل. طب الحل ايه؟ انا بقى هقول لك الحل. صباح الخير يا فندم. اهلا يا برع، في ايه؟ انا امبارح يا فندم بالصدفه يا فندم قابلت عبد المتعال محجوب. مين؟ عبد المتعال محجوب يا فندم، مدير الشركه السابق، بالصدفه يا فندم. قابلته فين؟ في الشارع يا فندم بالصدفه. وبعدين ايه اللي حصل؟ طلب مني مستندات تفيد انه ما زال على قيد الحياه في مقابل رشوه 200 جنيه. وبعدين؟ بالطبع يا فندم انا رفضت وشتمته وكنت عايز احدفه في النيل، لكن ايه؟ لكن بعد ما سبته يا فندم الفار لعب في عبي. جيت بدري هنا على الارشيف وقعدت اقلب في وسط الملفات، خفت لا يكون في ورقه تفيده، وبالفعل يا فندم لقيت الملف ده. ده فعلا ملف خدمته. انا مش امرت قبل كده بحرقه؟
معلش يا فندم، تلاقي صابر افندي مدير الارشيف غلط وحرق ملف تاني. غلط يا استاذ، ده متعمد انه ما ينفذش امري يا فندم. خلاص يا فندم، صابر افندي طلع على المعاش وانتهى الامر. المهم ان انا لقيت الملف. يا سلام يا فندم، امبارح بالليل ما نمتش طول الليل. الحمد لله، الحمد لله اني اديت واجبي وريحت ضميري. برافو برافو، انت موظف كفء نشيط مخلص. انا هامر لك بعلاوه استثنائيه. متشكرين يا فندم، لكن يا فندم نفسنا في خدمة أكتر عشان أفضل أسير فضلك طول العمر. عايز ايه يا برعي؟ أنا ليا مدة خدمة منسية 5 سنين، لو انضافت ساعتها أستحق الدرجة، وفي الحالة دي يا فندم عايز تبقى مدير الارشيف؟ ماشي، النهارده همدي لك القرار. أنا عاجز عن الشكر يا سعادة البيه، سيادتك بلا فخر. يا برعي تعال تعال اقعد. عايزك تحكي لي بالتفصيل اللي حصل بينك وبين عبد المتعال. وبرعي ده ما يعرفش مكانه؟ عبد المتعال ما قالوش هو ساكن فين؟ مع الاسف يا فندم ما قالوش، لكن اكيد في الاوضه اللي فوق سطوح فيلا سلوى وهبي. انت فاكر عبد المتعال غبي للدرجه دي؟ واحد هربان من مستشفى الامراض العقليه هروح مكان احنا عارفينه؟ اللي هيجنني ازاي قدر يهرب بالسهوله دي، ازاي؟ الخوف بقى لا يقابل سلوى وهبي ويحكي لها على كل التفاصيل. لا مش هي دي المشكله، سلوى خلاص كرهته، مش هتصدقه، لان انا قلت لها انه سافر يدور على مراته، وخاصه انها تاكدت من الجوازات انه سافر. سيادتك عرفت ازاي يا فندم؟ هتستجوبني يا غالب؟ المهم ان احنا نلاقيه. كلمت الداخليه عرفت انهم قلبين الدنيا عليه. قول لي، حرقت الملف؟ بنفسي، حرقته بنفسي يا فندم. كل الورطات اللي احنا فيها بسببك. مره سلوى تضحك عليك تاخد منك المستندات بعد ما اديتها مفاتيح الشركه، مره التانيه مدير ارشيف يخدعك وما يحرقش الملف. وبرعي ده ضامن ان هيسكت؟ مش هيتكلم؟ ولا نخليه يحصل عبد الجواد؟ لا لا يا فندم، ده انا اشتريته، رقيته مدير للارشيف، وبعدين هو اللي اتطوع من نفسه وجاب لي الملف. سعادتك تطمن خالص. اتصل بكاميليا؟ لا اكيد قتلوه زي ما قتل عبد الجواد. شافوه هو طالع من الشركه بالملف، العربيه اللي دهست عبد الجواد دهسته. ضحك كتر عبد المتعال، يا ريتني ما كنت طلبت منه يقوم بالمهمه دي. اهون لي ما الاقيش نفسي ولا يموتش بسببي واحد بريء. يا ريتني ما كنت شفتك ولا قابلتك يا برعي. الحمد لله، المرة دي أنا افتكرت إنك مت يا برعي. حضرتك غلطان في الشقة يا حضرتك. يا فندم. يا فندم إيه؟ أنا عبد المتعال. عبد المتعال مين؟ يا برعي عبد المتعال محجوب. عبد المتعال محجوب مات من سنين. مش ممكن، احنا امبارح كنا مع بعض في قهوة أبو العلا يا برعي. أنا امبارح ما رحتش قهوة أبو العلا. مش ممكن تكون نسيت. أنسى إيه يا فندم؟ أنت بتقول إيه؟ أنت عاوز إيه؟ طب ممكن نتفاهم جوه، مش ممكن نقف على السلم كده؟ أكيد حصل سوء تفاهم، أنا متأسف جدا. لازم حضرتك أخو برعي التوأم. أنا امبارح أصلا أنا برعي وماليش أخ توأم. سبحان الله، من عبد المتعال محجوب صاحبك وحبيبك. عبد المتعال محجوب صاحبي وحبيبي لكن أنت مش هو. لا إله إلا الله، أمال أنا مين؟ أنت نصاب. أنا نصاب يا برعي أفندي؟ أيوه نصاب.
و60 نصاب. بهية، انت مين يا فندم انت؟ انا عبد المتعال محجوب يا بهية. ايوه انا اعرف عبد المتعال محجوب، بس التاني ما كانش شبهك خالص. التاني كان طويل خالص ورفيع، وبعدين انت قصير كده مركوب في بعضك. وبعدين التاني كان ابيضاني، كان اسمراني وعينيه الاتنين سود. انت ابيضاني وعينيك خضره كده ولا زرق. وبعدين التاني كان شبه الاتراك البيض، الاتراك السود. وبعدين التاني الله يرحمه كان انسان طيب، انا عارفاه كويس قوي. انت ايه اللي بتعمليه ده يا بهية؟ انا امبارح قابلت برع. شوف اسمع، برعي ما خرجش امبارح من البيت. امال مين اللي كان معاه على القهوه امبارح؟ طب وانا عرفت؟ ما تسال نفسك. بهية اعملي معروف، وحياة ولادك لا انت عيله الحقيقه. ولما انت عارف ان احنا عندنا عيال، عايز تضيع جوزي ليه؟ مش كفايه انك قتلت عبد الجواد افندي؟ انا اللي قتلت عبد الجواد؟ انت مش قلت له امبارح على القهوه انك كنت السبب في قتل عبد الجواد؟ الحمد لله اعترفت انه كان معاه على القهوه امبارح. انا ما قلتش، انت اللي قلت. انا؟ ايوه مش هو اللي قال يا برعي؟ ايوه هو اللي قاله بعظمه لسانه. شوف يا فندم، انت لا شفتنا ولا احنا شفناك، وقصر الشر ومع السلامه. احسن انا بقى هجيب لك البوليس. انا اللي هجيب لكم البوليس، هقول لهم يروحوا مكتبك ويظبطوا ملف الخدمه بتاعي. الملف حرقناه، اتفضل بقى. شوف يا فندم، برعي كمان نسي يقول لك ان غالب بيه رقاه النهارده من وكيل ارشيف لمدير ارشيف. اتفضل بقى، مع السلامه. اتفضل مع السلامه. ما تلومهمش يا عبد المتعال، مش من الحكمة تلوم اللي بيستخبوا جوه بيوتهم وبيقفلوا عليهم الابواب، خايفين على نفسهم تدوسهم العربيات المجنونة اللي ماشية من غير فرامل. الخايف المذعور معلش لوم، الجريمة الحقيقية جريمة اللي مالوا قلوبهم بالخوف، اللي داسوا على القانون. كل ده وسيادتك مش عايز تدفع رشوة للمأذون. طز فيك يا عم المتعال. الاستاذ الحلفاوي موجود؟ ايوه بس نقول له مين حضرتك؟ عبد المتعال محجوب. اتفضل. يا ساتر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا بالعريس. اتفضل. طب حضرتك عرفت ازاي ان انا العريس؟ لا بقى ده سر المهنه سعاده البيت. هو انا فعلا العريس. عايزك معايا لغايه شارع ابو الفدا بس نعقد القرار. زيجه مباركه ان شاء الله. 5 جنيه. دي نسبة على المهر؟ لا دي مصاريف انتقال. انتقال ايه؟ التاكسي من هنا لغايه هناك ما ياخدش 10 ساعات. تاكسي ايه يا ابني؟ ما هو انت ان شاء الله اللي هتدفع اجره التاكسي. امال انتقال ايه؟ انتقال الدفاتر بالرفاء والبنين. بس انا الحقيقه انا راجل فقير. يا ابني الفقراء لا يتزوجون، ثم كيف تكون فقيرا وتسكن الزمان؟ انا قاعد في اوضه في البدرون، العروسه هي اللي في الزمالك. ولله في خلقه شؤون. اذا نخفض مصاريف الانتقال ونجعلها 5 جنيه برضه. معاك ما يثبت شخصيتك؟ لا ما معيش. ازاي؟ القانون يحتم ان يقدم العريس ما يثبت شخصيته، اي مستند قبل عقد القرار. ممكن تتغاضى عن الموضوع ده؟ القانون صريح يا ابني، اي زيجة بدون تقديم ما يثبت الشخصية تصبح زيجة باطلة. يعني كل زيجات اجدادنا باطلة؟ كان في ثقة زمان. انا طبعا في مراتك، لو تشوف لي حل في حل ايه يا ابني؟ اي حل يبقى معناه تزوير في اوراق رسمية. نرفع مصاريف الانتقال. ها؟ دي مسألة فيها نظر. 10 جنيه. 10 جنيه ايه؟ تريد مني ان ادخل جهنم مقابل 10 جنيه؟ 12. 20 جنيه بالرفاء والبنين، و5 جنيه مصاريف فتوى.
فتوى ايه؟ فتوى بان المأذون يتصرف ويثبت شخصية العريس. انا اللي اصدرت الفتوى دي. وانا اللي باركتها. و5 جنيه للاثنين الشهود اللي هيثبتوا ان انت هو انت. بسيطه ماشي. و5 جنيه رشوة لشيخ الحارة اللي هيمضي على الشهادة. رشوه؟ نسميها يا سيدي مكافأة تشجيعية. يعني المجموع كله 35 جنيه. لا 70 جنيه بالرفاء والبنين. 70 ايه؟ حضرتك غلطت في الحساب. لا ما هو انت نسيت الباش كاتب اللي هيختم الشهادة. ايوه ويبقى فاضل مدير المديريه ورئيس الديوان الملكي وجلاله الملك شخصيا بقى. والله يا سيدي انت حظك من السماء. احمد ربنا ان مش مطلوب للشهاده دي مرسوم ملكي ولا اوامر ملكيه، والا كان ساعتها بيتك اتخرب. شايف ايه؟ هذا باب الخدم. على اخر الزمن يتسلل المأذون من باب الخدم كاللصوص. هذه اهانه يفتح الله. معلش الظروف حكمت بكده. ظروف ايه دي؟ باين عليها زيجه مريبه من اولها. سلام عليكم. يا عم تعالى انا هبقى افهمك بعدين. لن اتي معك الا اذا رفعنا مصاريف الانتقال 10 جنيه اخرى. ماشي اتفضل. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذئب تورط مع الخادمه. انت بتقول ايه؟ بقول لله في خلقه شؤون. اتفضل. يا ساتر العروس. لا قول سلوى هانم المأذون وصل. المأذون؟ ايوه يلا بسرعه. عقبال المكان. اهلا يا سلوى. اتفضل يا استاذ. الاستاذ يبقى مأذون الزمالك هيكتب الكتاب ويعلي الجواب من غير ما نحتاج برعي ولا شهاده ميلاد. اتفضل. تصرفنا بصحبة الصون والعفاف بالرفاء والبنين. هو ايه اللي حصل؟ برعي طلع يهوذا وانكرني. هبحكي لك بعدين. اتفضل يا استاذ اخد القرار. هو في ايه؟ لا ما فيش حاجة ما فيش حاجة. اسمك ايه بالكامل؟ عبد المتعال محجوب. واسم العروس؟ سلوى ابراهيم وهبي. الشهيرة بسلوى وهبي. ايوه. نجمة السينما والمسرح. ايوه. محبوبة الجماهير. ايوه. أنا كنت بشبه وعيني لا تخطئ أبدا. ولله في خلقه شؤون. سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في إيه يا أستاذ؟ أنت بتشوف أفلامي؟ ومن أشد المعجبين. ولله في خلقه شؤون. سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في إيه يا أستاذ؟ صحيح الفنون جنون والجنون فنون. ومن أهل الفن يخرج العجب العجاب واللهم لا اعتراض. في السينما عندما تتزوجون تقيمون المآدب والولائم والحفلات والليالي الملاح، حيث الرقص والغناء يتصل ولا ينقطع. وفي الواقع تتزوجون سرا ويتسلل المأذون من الباب الخلفي. ما أنا قلت لك الظروف حكمت. يلا بقى آخد القرار. وبتدعي الفقر. دي سلوى وهبي. يعني المسألة فيها نظر. هنزود مصاريف الانتقال 10 أخرى. 20 جنيه. 20 ماشي يلا بقى. بالرفاء والبنين. عندكم شهود ولا اتصرف في دير اخرى؟ لا انا بقى اللي هتصرف. شكرا. انا هروح اطلب زينب عشان تيجي تحضر كتب الكتاب. حاضر حاضر. ولله في خلقه شؤون. خديجة افتحي يا خديجة، افتحي بلاش جنان. عايز غير هدومي يا خديجة. افتحي وانا هعمل كل اللي انت عايزاه. هطلعك الشارع تروحي في 60 داهية. افتحي بلاش فضايح. خديجة انا هكسر الباب. خديجة ما تجننيش.
الليله دي مش فايده. خير يا دكتور؟ الباقي في حياتك يا حافظ بيه. الحقيقه انا بذلت اقصى ما في وسعي، لكن للاسف سيادتك جبتها متاخره. شد حيلك فندم. إنا لله وإنا إليه راجعون. جنيدي، خليك مع الدكتور ومدير المستشفى، تابع الإجراءات اللي بتتعمل، شهادة الوفاة وتصريح الدفن، الحاجات دي تتم في منتهى السرية. خبر الانتحار لو اتسرب هتبقى أنت المسؤول يا جنيدي. أقسم بالله هقطع رقبتك. إن شاء الله يا فندم، ساعتك تطمن، كل شيء هيبقى تمام، ما تشغلش بال ساعتك، يجعلها آخر الأحزان. كاس وداير على الجميع. معقول يا سلوى ليلة فرحنا نروح أبات في البدرون؟ معلش يا حبيبي، الاحتياط واجب، ما تنساش انك هربان من مستشفى المجانين. أنا لو استمر الحال على كده هروح المستشفى مجنون فعلا. نصبر شويه يا عبد المتعال. سلامة، أنا بحبك أوي، مش هقدر أبعد عنك أبدا. وانا كمان بحبك قوي، بس لازم اوحشك شويه. أنت وحشاني على طول. تصبح على خير. وانت من اهلي. الو، مجدي باشا موجود؟ سلوى وهبي. الو، مجدي باشا، الف مبروك. انا قلت لازم اكون اول واحده بتهنيك. احلى تهنئه من اجمل صوت ما سمعتوش من سنين. انت فين من زمان؟ ابدا، دوامت الشغل، افلام ومسرحيات وسفر وسهر. لو اعرف اني لازم ابقى وزير عشان تكلميني كنت عملت المستحيل من زمان. من غير ما تكون وزير وقفت جنبي في اول الطريق وساعدتني ضد اي ألم ظالم. انا ما نسيتش. ولا انا، بس كانت اخرة خدمة الغز كلمة لا. من يوميها وصلتي بيكي صورتك على الشاشة او على صفحات المجلات والجرايد، مجرد متفرج يعني. انا حاجي اهنيك بنفسي واتجرأ واطلب منك خدمة جديدة، ممكن؟ ده شرف كبير. وزارة الإنصاف كلها في خدمة نجمة النجوم. أنا هستناكي بكرة الساعة 10 في مكتبي في الوزارة. متشكرة قوي، بكرر التهنئة مرة ثانية. باي باي. سلوى، قريت الصباح الجديد؟ سطر سطر، رئيس الوزارة طرد حافظ سري. خلاص يا حبيبتي، مفيش حاجة في الدنيا هتفرق بينا. وداع للبدرون والباب الخلفي. أنا بس نفسي أعرف طردوا لي إيه؟ مش مهم، المهم إن رئيس الوزارة قرر إنشاء وزارة جديدة لإنصاف المظلومين. أيوه، مهمتها كنس الفساد والرشوة واستغلال النفوذ، وأن يكون للوزير الجديد كل السلطة لإدارة التحقيقات وإصدار القرارات لرفع المظالم عن المظلومين. نفس الكلام والمنشتات والأكلاشيهات، والنتيجة ضحك على الدقون، عبث. لا، المرة دي الأمور هتختلف تماما يا عبد المتعال. عارف ليه؟ ليه؟ لأن مجدي باشا الأسيوطي الوزير الجديد لوزارة الإنصاف كان لسه معايا على التليفون دلوقتي. أنت تعرفيه؟ عز المعرفة، وأخدت منه ميعاد وهقابله بكرة. تعرفيه منين؟ من زمان قوي، من أيام ما كان وكيل وزارة المواصلات، كان من أشد المعجبين بفني. المعجب بفنك ولا بجمالك؟ مش مهم، المهم إنه وقف جنبي ومنع بصلاته ونفوذه حملات بعض الصحفيين المغرضين ضدي، كانوا عايزين يحطموني ويسوقوا سمعتي لصالح فنانة معينة. وعمل ده بقى لوجه الله ولا؟ لا، أنا قلت لا. ضربتيه بالجزمة زي ما عملت فاطمة رشاد مع حافظ سري؟ لا، أنا اكتفيت بإني قلت له لا. برافو عليك، عرفت تختار الشخص المناسب اللي يمد لي إيده. عبد المتعال، الكلام ده كان من زمان قوي، والسنين بتغير حاجات كتير، واحنا لازم نجري ورا اي امل. أرجوكم النظام والهدوء. أرجوكم، أنا هسمعكم كلكم، وتأكدوا كل شكاويكم هتصل لمجدي باشا بالتفصيل، ومجدي باشا هيحقق في كل شكوى على حدة زيه زي القاضي تمام. والقاضي محتاج لإيه؟ لهدوء ونظام عشان يضمن إن العدالة تتحقق وإن القانون يسود. وأنا كمان محتاج لشوية هدوء. أهلا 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 ست الكل. أهلا يا فندم، اتفضلي حضرتك. أهلا وسهلا، اتفضلي. أهلا وسهلا.
اتفضل يا فندم. ثانية واحدة هنا. معقولة؟ أهلا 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 أهلا. النجمة الكبيرة شخصيا في مكتب المتيم الولهان بتاع زمان. لا، النجمة الكبيرة في مكتب وزير إنصاف المظلومين. بوجودك وزير إنصاف المظلومين ضمن سعادة الدنيا. معقولة؟ تقصد إن الوزارة هي سعادة الدنيا؟ لا لا لا، أنت سعادة الدنيا، الوزارة دي سعادة الآخرة. إزاي بقى؟ إيه علاقة الوزارة بالآخرة؟ مش بيقولوا اللي بينصف مظلوم واحد بيتبنى له قصر في الآخرة؟ أنا أعرف مظلوم اتظلم ظلم كبير قوي، لو أنصفته هيتبني لك قصور وسرايات وعمارات في الآخرة. دي مهمتي وأنا هقوم بيها فورا. تفتكر وزير واحد بس يكفي لإنصاف المظلومين دول كلهم؟ دي الوزارة فيها 20 وزير. دلوقتي بقوا 21 وزير. معنى كده إن 20 وزير هيظلموا الناس ووزير واحد بس هو اللي هينصفهم؟ لا، كده تبقى نسبة الظلم للعدل 1/20. السلطات اللي تحت ايديا تخليني قادر على انصاف كل المظلومين. جربي وقوليلي وشوفي انا هعمل ايه. اطمنوا تماما، دولة رئيس الوزراء توصل بعد بحث طويل إلى إن مجدي باشا هو الرجل المناسب في المكان المناسب. نزاهة، شرف، إخلاص. الجرايد كتبت عنه إنه الرجل النزيه العادل، الرجل الذي لا يطيق الظلم. أيوة يا أستاذ، اتفضل كمل شكوتك. شيء في منتهى الغرابة. أنا لولا بثق في صدقك كنت قلت إنك بتحكي لي قصة فيلم جديد هتمثليه. أحيانا الحقيقة بتبقى أغرب من خيال المؤلف. دي هتبقى قضيتي الأولى. أوعدك إني هقبض على كل المجرمين وهرجع عبد المتعال لمنصبه فورا. ده جميل مش هنساهولك طول العمر. لا ما تقوليش كده، ده واجبي. إنما الراجل ده تعرفيه منين؟ قريبك؟ لا، جوزي. إيه؟ جوزك؟ بتقولي جوزك؟ مش ممكن. مش ممكن ليه؟ وجوزيه امتى وازاي وفين؟ وقبل كل ده ليه؟ فعلا أهم سؤال هو ليه؟ لأني حبيته. حبيتيه؟ معقولة سلوى وهب النجمة الكبيرة تحب واحد ملوش اسم ولا وجود ولا مهنة ولا عنوان، مفلس وضايع ومطارد، مظلوم ومصدوم ومحبط، زي طفل تاهت منه أمه في وسط الزحام. غريبة، أنا أعرف إن المرأة لغز، لكن أول مرة أعرف إن الفنانة لغز الألغاز. إيه؟ مغامرة مثيرة من مغامرات النجوم ولا نزوة قلب؟ لما يتغلب القلب على العقل ده مش معناه إن العقل ما اتحركش يا مجدي باشا. قلبي إيه بقى؟ اسمحي لي أقول لك، واضح إن قلب الفنانة الكبيرة كان في أجازة، في غيبوبة. لا، أنا حبيته لأني فخورة بيه، واتجوزته لأني مؤمنة بيه، والإيمان بيسبق الحب. عبد المتعال رغم إنه واقع على الأرض ورجلين الظلم دايسة على رقبته، لكن صامت وبيقول لأ. فقير لكن شريف، مقهور لكن نبيل، وصلته مكسورة وشراعه مقطوع وإيديه مغلولة، لكن قوي وعنيد وشجاع. غريبة، وبعد كل اللي قلتيه عنه ده عايزاني أنصفه؟ مش فاهم. بصراحة عبد المتعال ده طماع قوي. كفاية عليه اللي وصل له، كفاية إنه كسب الجايزة الأولى في اليانصيب سلوى وهبي. المفروض إني أبدأ بالتعساء والمطحونين واللي ملهمش حظ في الدنيا، وبعدين أبقى أنظر في مسألة عبد المتعال المحظوظ ده. لا يا هاني، في أولويات.
كده بقى بدأت عملك في وزارة الإنصاف بجريمة ظلم. ظلم؟ ده وزير الإنصاف نفسه هو اللي مظلوم ومحتاج إنصاف. عبد المتعال ابتداء من النهارده بقى عدوي. عدوك؟ طبعا نجح في اللي فشل فيه وزير. خطف قلب الأميرة النجمة الكبيرة وسرق كل الكنوز وما سابش غير الحسد في عيون كل المعجبين. بس هو نسي حاجة مهمة أوي. حاجة إيه؟ موقف زوج الفنانة يختلف تماما عن موقف باقي الأزواج. يعني إيه؟ كل زوج يقدر يحتكر جمال زوجته إلا زوج الفنانة، لأنها زي النجمة جمالها مشاع لكل الناظرين. لكن إخلاصها وحبها لراجل واحد بس يا مجدي باشا. لا الإخلاص لراجل واحد زي السجن المؤبد في زنزانة واحدة. لكن أنا نظام الحكم في دولة حبي هو النظام الملكي، زي إنجلترا بالظبط. الحب عندي زي الملك، بيفضل موجود طول العمر. تخلينا في موضوعنا؟ الملكة تؤمر. وزير الإنصاف هيعمل المستحيل. اطمني يا سلوى. أنا كنت متأكدة إنك راجل شهم. انتي تأمري. عبد المتعال هيوصل له حقه في أسرع وقت، بس لازم تفهميه ضروري يكون حذر قوي في الفترة الجاية. حذر من مين؟ من حافظ سري وأعوانه. طبعا حافظ مش في السلطة، لكن مش من صالحه ولا من صالح غالب إن عبد المتعال يبقى موجود، خصوصا إن معاه مستندات تدينهم. أنا بقترح تاخدوا أجازة زوجية وعبد المتعال يختفي في أي مكان ابتداء من النهاردة. وهو كذلك. متشكرة قوي يا مجدي باشا. الملكة تؤمر. مع ألف سلامة. لا مش مطمن خالص يا سلوى. ليه بقى؟ مش عارف، انا عندي احساس ان احنا داخلين دايره جديده من دوائر الخديعه. ايه سبب الاحساس ده؟ بالعكس انا شايفه ان في بوادر كويسه. ازاي هيبقى في بوادر كويسه اذا كان جنيدي سكرتير حافظ سري هو دلوقتي سكرتير مجدي الاسيوطي؟ مش معقول يا عبد المتعال تبقى قلقان من مجرد سكرتير. وبعدين ما تنساش ان مجدي الاسيوطي بنفسه معانا. انت ناسي ان جنيدي كان اداه حافظ سري وعن طريقه دخلت مستشفى المجانين؟ مجرد الاحتفاظ بجنيدي ده يبقى الامور ما اتغيرتش كتير. السمكه بتفسد من راسها يا عبد المتعال، وجنيدي ده مجرد ديل لحافظ سري، وحافظ سري ديل رئيس الوزراء، ورئيس الوزراء ديل رئيس الديوان، وهلم جرى. الديول بتكتر ومصيرنا في ايد الديول. معلش قدرنا، مضطرين نتعامل معاهم لغايه ما تختفي الديول. ولغايه الوقت ده انا كمان مضطر اقعد في البدروم مؤقتا بس يا حبيبي، رب ضارة نافعة. بعدين عشان شوقك يزيد ليه. عبد المتعال. نعم. خلي بالك من نفسك. مجدي باشا الاسيوطي يا هاني. طب هاتي التليفون. ده مش على التليفون، ده قاعد مستني بره في الهول. هنا؟ ايوه يا فندم. طب شوفيه يشرب ايه بسرعه. اهلا اهلا مجدي باشا. اهلا وزير الانصاف في بيتي، دي مفاجاه سعيده قوي. ده شرف كبير لي أنا. واجب الوزير في الوزارة الجديدة أن يمر بنفسه على بيوت المظلومين، علشان كده ما ترددتش إن أجيلك من غير ميعاد. لا ارجوك. ليه بقى؟ دي ورقة الدمغ اللي هتحطيها على طلب الإنصاف. الإنصاف هيجي من غير ما نكتب طلب ولا ورقة ولا شكوى، ولا هنقف في طابور المظلومين. ده إيه الثقة الكبيرة دي؟ اتفضل. أنا طلبت خدمة من مجدي باشا الأسيوطي اللي رئيس الوزارة ملقاش أنزه ولا أشرف منه يعينه وزير للإنصاف
فضروري تبقى ثقتي كبيرة فيه. أنا من اللحظة اللي دخلت فيها مكتبي حطيت نفسي تحت تصرفك. افتكرت اللي فات، رجعت بالزمن 10 سنين أو أكتر، أيام الأحلام والطموح والآمال. كنت مشروع نجمة جميلة، عينيها متعلقة بقمة عايزة طولها، وسهام الحاقدين محوطاكي من كل ناحية، وأنا معجب واقف على بابك مستني الإشارة. ما كنتش مجرد معجب يا مجدي باشا، انت كان ليك كلمة وليك نفوذ. انصفتني ومرت السنين ورجعت احتاج لانصافك تاني. يا ترى في تطورات؟ عبد المتعال ضروري يجيلي ومعاه كل المستندات اللي تدين الشركة. أنا شخصيا كل شوق ولافة إن أشوف الدون جوان اللي خطف قلب الأميرة. عبد المتعال مش دون جوان، عبد المتعال كلمة شرف وحيدة في زمن ما بيعترفش بالشرفاء. مش للدرجة دي، المظلومين الشرفاء ماليين مكتبي كل يوم. كلهم من المحكومين والرعاية وأبناء الشعب البسطاء يا مجدي باشا. ده مش معناه إن اللي في الحكم خاليين من الشرف، وإلا ما كانش واحد زي عينوه وزير للإنصاف. كل ما في الأمر إن قلب الأميرة بيحاول يبرر لنفسه وللناس أسباب تواضعه. الحب ما فيهوش أسباب ولا تبريرات يا مجدي باشا. قصدك تقولي إنه أعمى؟ ولا أعمى، بالعكس ده شفاف، بيشوف نفسه في عيون المحبين. قلوب الستات ما بتتغيرش بتغير طبقاتهم ومراكزهم ومكانتهم. درجة الدكتوراه مثلا، لو نرشح ست عشان تبقى عالمة في الكيمياء وتاخد أكبر الجوائز، في الحب ممكن تنسى إنها معاها الدكتوراه وتفتكر بس إنها ست وليها عقل وقلب الأنثى. قصدك تقولي كل ما يكبر حبها يصغر عقلها؟ جايز. خلينا في المهم. ما هو ده المهم. مش فاهمة. في الحالة دي عبد المتعال لازم يضحي، وانت كمان لازم تتعاوني مع الحكومة عشان تنصفه. عبد المتعال يضحي بإيه؟ يعني ما سألتنيش ازاي انت هتتعاوني مع الحكومة؟ لأنك قلت أولا عبد المتعال يضحي. في الحقيقة هما الحاجتين مرتبطين ببعض، يعني تضحيته هتكون عن طريق تعاونك، وتعاونك هيكون عن طريق تضحيته. يا ريت توضح من غير ألغاز. أنا هتبنى قضية عبد المتعال، هعمل مستحيل علشان يرجع له اسمه منصبه منوعات الراديو حصريات قوة درامية كبيرة قوي، وجايز أخسر منصبي في الحرب دي. علشان كده أنا محتاج لتأييد شعبي لغاية عبد المتعال ما يسترد شرفه. تأييد شعبي؟ أيوه، تأييد منك أنت. ليه؟ هو أنا الشعب؟ أنت شعب يا سلوى. مجدي باشا، الموقف ما يسمحش بالتلاعب بالألفاظ، يا ريت توضح أكتر. ده مش تلاعب بالألفاظ، ده ثقة مني في ذكائك. معلش، ذكائي خاني المرة دي. عبد المتعال مش مفروض يبقى أناني ويفكر في نفسه وبس، لازم يفكر في مئات العمال اللي هنرد لهم اعتبارهم، واللي هننقذهم من اللي بيسرقوا أرباحهم. وعشان ما يبقاش أناني يعمل إيه؟ أنا مستعد أنصفه زي ما قلتلك إذا هو أنصفني. ينصفك أنت؟ وأنت كمان تنصفيني. إزاي؟ أنت ساخطة على الفساد اللي في الدولة، بالطلب بالتطهير والقضاء على الظلم اللي عبد المتعال كان واحد من ضحاياه، لكن دول كتير قوي. يا ريت تساعديني في مهمتي دي. برضو إزاي يا مجدي باشا؟ استشيرك واستنير برأيك في
المسائل العليا أأتمنك على أسرار الدولة، أجيلك ليلة كل أسبوع ومعايا ملفات المظالم وشكاوي الجماهير نبحثها سوا. فهمت أخيرا. عايز تشتري شرف راجل عشان تنصفه. الحياة أخد وعطا، هات وخد. وعايزني أخون نفسي عشان يسترد اسمه. جان دارك قبلت إنهم يحرقوها من أجل تحرير فرنسا. بس ما اشتريتش حرية فرنسا ببيع عرضها. قلت لي إن رئيس الوزارة اختارك عشان أنت راجل نزيه ونظيف وعادل. يظهر إن رئيس الوزارة كان بيدور على وزير نظيف في بلعات المجاري. من غير ما تنفعلي وزعلي نفسك، كل شيء في الدنيا بيع وشراء، وبين البايع والشاري يفتح الله. أنت وزير ندل وسافل وحقير. أنا شخصيا برحب بحرية الرأي. إيه؟ بتحرجني ببرود أعصابك؟ امشي اطلع بره. أنا مش بارد الأعصاب، أنا رجل سياسي، والسياسي بيتحمل صفعات الجماهير ويحولها إلى قبلات. ابقى حولها بقى القبلات. بره. انتي هتدفعي الثمن غالي غالي قوي. انتي وهو. قذر كان عايز يستغل ضعفك بسبب ظروف عبد المتعال. كلب حقير بيكلمني على اني ست رخيصه من ستات الكباريهات. ده بمنتهى البجاحه والوقاحه بيساومني. عايزني ببساطه اضحي بشرفي عشان يسترد عبد المتعال اسمه. عرض ساخي من راجل كريم، عايز يبقى فيه تعاون بين الشعب والحكومه. انا خايفه قوي على عبد المتعال يا زينب، اكيد هينتقم مني. خافي على نفسك انت الاول، انت ضربتي وزير بالقلم، مش معقول هيسكت. تفتكري ولا هيخاف اتكلم واعمل له فضيحه؟ طب الفضيحه شفاف لما يمس حد من الناس العاديين، لكن لما يمس حد من السلطه الطب يبقى سميك. بس ده مش معناه انك تسكتي يا سلوى. طب هعمل ايه؟ تعالي نقابل احمد باشا رئيس الوزراء السابق ونقول له اللي حصل. طب وايه الفايده؟ احمد باشا يبقى صديق علي مختار باشا، عم ابراهيم بيه مختار مساعد سكرتير الملك. لازم الفضيحه توصل لاعلى المستويات. اضربيه قبل ما يضربكم. مش بيقولوا الهجوم احسن وسيله للدفاع؟ دي مهزله، دي فضيحه. تسقط الدوله كلها مش الحكومه بس. عار ان يبقى فيه وزير قذر بالشكل ده في الوزاره. انا لا يمكن اسكت على الحكايه دي. احنا صحيح على ايامنا كان فيه تجاوزات، انما ما كانتش بتوصل للمستوى المنحط ده. يعني هتساعدنا يا باشا؟ طبعا، وبكره وفورا. ولازم اقابل ابراهيم بيه واخليه يعرف بالحكايه دي. اسمعي يا سلوى، انت تكتبي لي تقرير بكل التفاصيل اللي حصلت في صفحتين، وانا واثق ان ابراهيم بيه مش هيسكت على الحكايه دي. هروح اسلمه التقرير بنفسي، وانا واثق ان مجدي الاسيوطي ده مش هيقعد 24 ساعه وزير في الوزاره. كله الا كده. ده انت نجمه كبيره بتسعدينا فنك، وكرامتك فوق راسنا من فوق. كرامتك فوق راس الحكومه كمان، وفوق راسنا من فوق. اتصل يا فندم بكاميليا تيجي ترفع عن سعادتك شويه. مش معقول. مين؟ ايوه يا سلمى. ايه انت لسه نايم؟ ايه؟ القيامة قامت؟ لو القيامة هتقوم الجرايد هتنشر الخبر في صفحة الوفيات مش في الصفحة الأولى. مش معقول. الوزارة استقالت؟ تشرف حضرة صاحب الدولة رئيس الوزراء بمقابلة حضرة صاحب الجلالة مولانا المعظم، وقدم كتاب استقالته، فتفضل جلالته بقبول استقالة الوزارة. محاولتي نجحت والنبوءة اتحققت. شفت بقى؟ مجدي الأسيوطي ما خرجش لوحده، دي الوزارة كلها خرجت معاه. ومكتوب هنا كمان إن الوزراء الحاليين لا يمكن يتعينوا في الوزارة الجديدة. هايل يا سلمى، يبقى هسيب البدروم.
يا دي الهنا اللي انا فيه، هسيب البدروم. والله ما عارف اضحك ولا اعيط. وتعيط ليه؟ الاحلام تراجعت، الامال تواضعت قوي يا سلوى. الاول كنا بنحلم ان يرجع لي اسمي وجودي، دلوقتي اقصى امنيه لينا ان انا اسيب البدروم. مين اللي هيألف الوزاره الجديده؟ عبد العزيز باشا سيف الدين. حقيقي ده راجل مشهور بنزاهته، ده ساب رئاسه محكمه الاستئناف لانه ضد الفساد. كانوا بيقولوا ان الوزاره دي هتقعد 10 سنين على الاقل. الحمد لله ان ربنا نجانا من مجدي الاسيوطي ونجى مصر من عصابه الحراميه. انا احلامي ما تنزلش الارض ابدا. امبارح بس حلمت ان مجدي الاسيوطي ده واقع في بلاعه مجاري وعمال يصرخ ويقول الحقوني الحقوني. النحس انتهى. مين كان يصدق ان مجدي الاسيوطي ينطرد بعد اسبوعين من تهديده لينا؟ المهم الوزراء الجداد يبقوا في نزاهه رئيس الوزراء. كل رئيس وزاره بيختار الوزراء اللي زيه بالظبط يا عبد المتعال. وبعدين مش معقول الوزاره الجديده هتبقى اسوأ من القديمه. اكيد دي اسوأ وزاره حكمت مصر. دخلونا السجن ومستشفى المجانين، سرقوا اسمي، سرقوا وجودي، ضيعوا حياتي كلها. لعلك عرفت الآن أن صوت المظلومين أعلى من صوت الظالمين. لعلك عرفت الآن أن الضعفاء المسحوقين أقوى من الطغاة المتجبرين. لقد توهمت أنك قادر على تعمل إيه؟ براجع الجواب اللي كاتبه لحضرة صاحب المعالي مجدي باشا الأسيوطي، وزير إنصاف المظلومين سابقا والمحال على المعاش حاليا. لقد توهمت أنك قادر على أن تبطش بالضعفاء وتستغل المظلومين وتهتك أعراض الشرفاء، وتصورت أنك في مركزك الكبير في مأمن من كل حساب أو عقاب. تصورت أن شهواتك هي قضايا الوطن الكبرى، ومن وقف في طريقها إنما يقف في طريق هذا الوطن. شرفنا بقى وذهب سلطانك، كرامتنا بقت وذهبت وزارتك. مسكين يا صاحب المعالي سابقا. توقيع عبد المتعال محجوب وسلوى وهبي. سلوى وهبي. بلين عنوانه بقى، نطلعهم دليل تليفونات. 117. لحظة يا حبيبتي. 117 شارع حسن باشا صبري الزمالك. يا هدى. رائع يا عبد المتعال. هدى سيب اللي معاك وتعالى بسرعة. تحت أمرك يا بيه. هتحذفي الجواب ده في صندوق البوسطة اللي على الناصية. يلا حالا. حاضر يا بيه. كان أولى بيك تكتب شكوى لعبد العزيز باشا سيف الدين تشرح فيها قضيتها. هيحصل، بس شحنة الغيظ جوايا كانت لازم تطلع، مش ضد مجدي الاسيوطي بس، ضد كل اللي فاهمين نفسهم آلهة في البلد دي، فاهمين الدنيا دايما ليهم، فاهمين الناس عبيد عندهم يبيعوا ويشتروا فيهم. سلوى، بعد كده هنتنفذ بمنتهى الحرية. أنا عندي ثقة إن كل المجرمين هيدخلوا السجن. مصر هترجع جميلة زي ما كانت، ويخرج ابننا للنور ويبقى له اسم وملامح ووطن. وشهادة ميلادي هي نفسها شهادة ميلادي. ونسميها على اسمك. لا عبد المتعال، لا. عبد المتعال، عبد المتعال محجوب. هو اسم بلدي قوي صحيح لكن زي بعضه. أنا موافقة. لا هنسميه لا عبد المتعال محجوب. مش أنا أشهر واحد في الدنيا قلت لا؟ وأنا أشهر واحدة في الدنيا قالت نعم. نعم؟ نعم ليك بس أنت يا حبيبي. أنت حياتي وعمري وكل أيام اللي جاية. بايخ قوي. ده بتاع الجرايد، جايب الملحق بتاع جريدة الصباح الجديد. الصباح الجديد ده بكرة يا حبيبتي مش النهاردة، لما أروح مكتب عبد العزيز باشا رئيس الوزراء ومعايا المستندات. يا خبر اسود. ايه في ايه؟ ايه؟ الله، في ايه يا عبد المتعال؟ الله، مجدي باشا الاسيوطي بقى رئيس الوزراء الجديد. لا